عليكم، مرحبا بكم في هذا الابيزود الثاني ان شاء الله ديال تيك ويك. كالعاده عندنا معنا ديما كمال واكرم باش نديسكوتيو على سوجي من لي سوجي اللي تنختاروه شاك سيمين. هاد السيمانه هادي ان شاء الله لو تيم ديالنا هو دروبال وكيفاش ناركتيكتوريو دي سيت ويب بدروبال. دونك نبداو كالعاده. هاد المره ما كاينش عندنا بريزونطاسيون بحال ديك المره طويله، دونك نبداو نيشان ديريكتومون لي تشالنج. غيبدا معنا اكرم التشالنج ديالو ديال السيمانه. انايا بسم الله بعدا نقولوا بسم الله تكون حتى نهضروا على دروب ولا ليبيزود شويه انتريس. بوغ لي تشالنج انا السيمانه اللي فاتت كنت باللي صايبت ان سيستيم دوتونتيفيكاسيون واحد لو بروجي خدام عليه. كنت صايبتو بان سيستيم ريست السيستيم ديال سيسيون كوكي وابخي كان خاص نعاودو لامبليمونطاسيون ب او 2. دونك لا سيمين كنت درت نهار الاثنين واحد لو بوك باش نشوف داكشي واش ممكن يدار صافي. ابخي خدم وكملت السيستيم دوتونتيفيكاسيون. دابا تنقدروا نديروا الانسكريبسيون ديال انتوزاتور ان كليون من لاب ديال رياكت اللي ديكوبلي على دروبال حتى لا بارتي في بروجي ديكوبلي. دونك تنديروا الانسكريبسيون تنقدروا نديروا اللوغين. بيان سور ما كاينش لونسيون لوغين في او 2 حتى عيمد راه فاش خدمتي بهذا البروتوكول ديال او. كاين اشاك فوا كدوموندي كتصيفط لاكسيس توكن، كاين لو ريفريش توكن. دونك هادشي اللي كنت خدام عليه هاد السيمانه هادي. وبيان سور السيمانه الجايه باقيين دوطخ تيكات هادشي هذا ديال خدمتي بالموديل سيمبل وي موديل سيمبل او فيه داك كونفيغ. هو تيعرف بزاف د الحوايج الصراحه تيجيب معاه ديجا واحد لي ليبراري بي اتش بي ديال باش كيجينيرالو توكن. ابخي كانوا شي حوايج اللي ليميتات فيهم. دونك جي دو باسي بواحد الباتش باش نباتش وقداش واحد السيرفيس لا كلاس كاستوم باش اوفرايد السيرفيس. مي سينو هذاك الموديل سيمبل او تيسهل عليك الخدمه حتى لامبليمونطاسيون تقد بزربه تابليكي لو سيستيم. جوست بوغ رابلي انت ديجا خدام على او اوت في نطاق دروبال، دونك درتي اوثنتيفيكاسيون او اوت في دروبال. وي في دروبال لو بروجي هو اللي كنت هضرت عليه مره. لو بروجي ديال بويك موبيليي كانت لا ريفونت ديال لو سيت ومن لو ديبي ديال لا ريفونت كان غيدار ديكوبلات بروغريسيفلي ديكوبلات يعني كان رياكشن ودروبال. وفوالا لا بارتي هذيك كانت في 2 اللي هي خدام عليها دابا ديال السيستيم دوتونتيفيكاسيون. دونك لا بروميير فوا اللي كيدار السيستيم دوتونتيفيكاسيون في هذا لو بروجي. سينون قبل كان تخدموا بسيستيم كلاسيك ديال اصلا كان غير لي زادمين ولا ماستر. دونك ما كانش اسباس كليون بوحدو. ولا دابا حتى سباس كليون عندكم اللي مخدوم برياكت ديكوبلي باش يكون انتراكتيف تي انتراجي مع دروبال باش يريكوبيري لي كونتوني غير بالويب لي زابيل ويب سيرفيس بريست. دابا دي اول مره احتاجيتو انا لي كليون الناس العاديين اللي تيكونسوميو عندكم وي توثنتيفيو من اوثنتيفيو داكشي علاش وي اوكي مزيان هادشي. ابخي نقدروا نديروا شي ليزود من بعد على السيستيم باش امبليمونتي او شنو هو او ديجا داش انتريسون مش عارفوا الا كنت جي دوبل في ايبيزود على داكشي سي بريفي انا نديرو ايبيزود على دروبال ديكوبلي. فبارمي لي بوين اللي نقدروا نديسكوتيوهم هو لا بارتي اوثنتيفيكاسيون. دونك نقدروا نشوفوا او اوت ونشوفوا لي ميكانيزم اخرين ديال اوثنتيفيكاسيون اللي كاينين ماشي ما كاينين بالريست كيفاش او وي ماشي. اوكي سينو تاع عماد علاش انا سيدي في هاد السيمانه هادي نورمالمون كانوا عندنا بزاف ديال تشالنج في الخدمه. ولكن كان عندنا واحد المشكل ديال الديكونفينمون. كاين مشكل هنا ديال الديكونفينمون. دونك باقي عندنا داك لا نوسيون ديال الشوماج بارسيال. دونك الافكتيف ديالنا في ليكيب غيدوي بزاف. بقيت انا واحد جوج ديال الدراري. دونك داك لي تشالنج كاملين درنا لهم ستاند باي. خدمنا غير على ستابيليزينا شويه لابليكاسيون اونتر طون لو طون اللي يرجع الامور كما هي. سينون لو تشالنج تكنيك اللي كان عندي في ان سايد بروجيكت اللي خدام عليه انا واكرم. نورمالمون كان عندنا الكونسيبت هو اننا نديروا لابلود ديال لي زيماج ونحطوهم في شي سيرفر. نورمالمون اول حاجه نديروها كنا نحطوا لي زيماج عندنا في السيرفر ديالنا. دونك الا عندك انت السيرفر تمشي لسلاش بوبليك سلاش ابلودز تلقى عندك لي زيماج ديك كاملين لابليكاسيون بسيمفوني. دونك شنو قلت
هذه هي الفرصه باش نديرو شي سيستم ابستري اللي من بعد الا بغيت مثلا نسويتشي الا بغيت نسويتشي لشي بروفايدر بحال اس 3 في امازون ولا جوجل كلاود ولا دروب بوكس ولا اي بروفايدر كاين، السويتش يكون فاسيل. دونك هنا لقيت واحد لا ليبريري ديجا كنت عارفها كاينه، جابت هاد الفرصه خدمت بها في البروجي سميتها فلاي سيستم. هاد فلاي سيستم سي اون ابستراكسيون ديال لي فايل سيستم، واش عطاك بزاف ديال لي زادابتاتور على حساب كل فايل سيستم بغيت تخدم به. تقدر مثلا دابا غدا الا بغيت ندوز جوجل كلاود يسوفي نبدل لادابتاتور ديالي نجيب الاس دي كا ديال جوجل كلاود وصافي لي زيماج ديالي يبداو يتحطوا ديريكتومون في جوجل كلاود. دونك لو بوت بور ريكابيتولي هو لي زيماج لي اسيت اللي كي ابلوديو لي سوزاتور اللي هما ماشي داخلين في لي اسيت السيت هما اللي تيكونوا كونتوني لي ميديا هذوك ما يكونوش في البروجي، زعما ماشي ما يكونوش في السيرفر ديال البروجي. فوالا ما يكونوش في البروجي. علاش؟ بور لا سامبل ريزون هو انه البروجي ديالي تنبغي في السيرفر يبقى غير داكشي اللي ممكن يتغينيرا، فهمتي؟ حيت الا خليت لي زيماج ديال لي زوتيليزاتور ا مومون دوني يقدر يطيح لي السيت ديالي ولا يطيح لي السيرفر ما عرفتش علاش بور اون ريزون اكس غنمشيو ليا كاع لي زيماج ديال لي زوتيليزاتور سكي با بيان. الوغ كو الا خليتهم في ان بوكيت اس 3 سيباري انا عارف بلا غادي يبقاو تما حيت عندي كونطرا مع ادبل بي اس يبقى ديما داكشي عندي تما واخا ما نخلصش غيحبسوا ليا لاكسي. بلو ميم برينسيپ اللي تقدر بيه حتى لا باز دوني ما تكونش عندك في سيرفر حتى يمكن انت في اف دي اس ولا سيباراسيون ديال كونسيرنز كما جات تسمى يعني ولا السيرفر فيه لا لوجيك يعني داك البروس ديال هذاك تحن بي اش بي ما عنده ما يدير الشيء الاخر ما عندوش هو الميموار ديالو تعمر بلي زيماج الوغ كو السيت غيكون فيه دي زيماج بزاف. دونك فوالا وحاجه اخرى ملي غادي ديرو في اس 3 دابا انت تفكر من بعد انك درتي هاد فلاي سيستم باش من بعد تبرونشي داك الكابل ديال هذا تبرونشي مع الاخر يبقى خدام ترانسفيري داك لي زيماج ديالك صافي لا ميغراسيون تدار انستونطانيمون. هنا شنو حيت ربح نتايا انه اس 3 ممكن تاكتيفي مع السي دي ان ديال ا دبليو بي اس. فوالا اكزاكتومون هذا هو لو بوت، حيت اصلا باش يكون لا رابيديتي تدير السي دي ان ديال كلاود فرونت تقدر ديريكتومون. ولافونتاج عندي في اس 3 هو لو كوتي يولي هابط، يعني الميموار ما تبقاش محطوطه في السيرفر نخلص ميموار السيرفر نخلص ميموار ديال اس 3 لو كوتي هبط ونقدر نزيد نهبطو الى قلت لي مثلا انا عندي مثلا دي زيماج ديال هادي ديال عام واخا محتاجهم نقدر نقول لهم دوزهم ليا الانفريكوينت اكسس، يعني هادو مش ندوش لهم بزاف يعني لو كود ديالهم تيهبط اس 3 ما تخليهمش ديما قرا لي زارشيف دوزهم الكلاس مثلا وتقدر تريدوي الكود. فهمتي ديما في بوليتيك ديال سكيلي ولي كو هابطين واخا من الاول تبريفوايا اللعيبه ماشي مزيان صا مارش. دابا على السي دي نعيمه ديال للناس اللي ماشي اللي ما عمرهم ما خدموا بسي دي ان شرح لنا بالزربه قبل ما ندوزو للسوجي برينسيبال. سي دي ان هو واحد مثلا انت عندك سي دي ان هو واحد بحال قلتي واحد لاكسي قريب ليك لواحد واحد الفيشي. مثلا في لو كا ديالي انا مثلا اللي تندير ابلود لي زيماج ديالي اللي ابلوديتهم في واحد السيرفر كاين في باري مثلا واحد في امريكان الا بغى اكسيدي لديك ليماج الا ما كنتش داير سي دي ان غيخصو يضرب البحر كامل، فهمتي؟ يضرب الاتلانتيك كامل عادي يوصل عندنا عادي يريكوبيري لا دوني عادي يرجعها. الا كانت ايماج كبيره يضرب واحد لي 2 سكوند فوالا يضرب 2 سكوند. هذا الشيء اللي كنا خدامين في امازون عندهم دي سيرفر واعرين. دونك شنو هي البلان تنديرو دي سي دي ان هو واحد بحال قلتي دي ريبليكا ديال دوك لي زيماج قراب ليه تيجي هو في بحال الكاش تيجي هو في الاول تيدومونديه انت تمشي تضرب الضربه الاولى على اس 3 ديال باري تيجيبوا المره الاولى لي زوتيليزاتور الاخرين كاملين اللي يجيو موراه من بعد يبداو يجبدوا هذاك السي دي ان اللي حداهم واحد البوان قريب لهم، فهمتي؟ وهكا نفس ليكزامبل دونك في العالم كامل تقدر اي يوتيليزاتور دوموند شي ريسورس من عندك تتسيرفا ليه من اقرب لوكيشن اللي فوالا اللي في هذا الشيء هذا هو ا دبليو في اس ولا جوجل كلاود ولا داك البروفايدر ديالك يكون عندهم دي سي دي. كاين بزاف ديال سي دي ان في العالم، كاين كلاود وير كلاود وسي دي ان باش سي دي ان اكرونيم ديال كونتنت ديليفري نتورك
اللي هي فوالا. ريزو ديال الديفوزيون ديال الكونتوني هو هادشي اللي هضرنا عليه. دونك نتايا لوتيزاتور ليكسبيريونس يوتيزاتور تكون خفيفه على الا ما درتش سي دي ان مع تيجي مع تيلقى لا دوني. فوالا ça marche. OK. سي كمال لو تشالنج. بالنسبة ليا هاد لا سيمانة هادي كان عندنا واحد لي زيكسبور CSV و Excel في واحد لو بروجي دروبال فيه شوية ديال الماتي، فيه واحد البارتي فيها جيستيون، دونك خصنا يكونوا دي زيكسبور فيهم دي ستاتيستيك فيهم شوية الحساب وكذا. أنا فين ما تيطيح ليا هاد لو كا هذا تجبد واحد لا بيبليوتيك كلكو سوا لا تكنو بي اش بي اللي خدام بها. لا بيبليوتيك سميتها سبوت مصاوباها هي ليبراري اوبن سورس مصاوبينها دوك box.com، دونك هي باغمي لي بروجي اوبن سورس ديالهم. اللي واعر فيها هي انه بطريقه بنفس لابي يعني بنفس لي ميثود اللي جات عيط عليهم بنفس لا ستركتور باش تقدر تخرج سي اس في ولا اكسل ولا او دي اس. واهم حاجه سكو هي تستخدم يعني كما كان الداتا ديالك شحال ما كانت كبيره ما عندهاش مشكل، يعني ماشي بحال البيبليوتيك تلقاوهم ديال الاكسبور اكسل ولا سي اس في تدامبي داكشي كامل في واحد الفاريابل في الميموار، دونك لا غام ديالك غادي تعمر بزاف، يعني غتوصل لواحد الوقيته تقدر بي اش بي عندك ميموري ليميت. هذا تيستريمي ديريكت في الفيشي تيخدم بداك البرانسيب ديال اوبي ستارت ديال داكشي اون انترن هو تيتكلف. دونك هاد الليبراري اللي بغيت تخدم بها خصني نجيب الكومبوزر فوالا دونك كومبوزر ريكواير. دونك انا في ان بروجي بي اش بي اللي كان عندي كومبوزر نجيب الليبراري نخدم بها عادي. اي حاجه بحال باش نخدمها في دروبال نقدر نخدمها في سيمفوني نقدر نخدم في اي حاجه بلا ما مثلا نخدمها في دروبال بلا ما تسنى يكون واحد الموديل ولا هذا. المهم هذا واحد الشيء ديالك فوالا في ان سيرفيس تعطيها الداتا ديالك سور ميزور. فيها جوج ديال لي مود ديال الاكسبور. هي تتقول ليه سيف تو براوزر ولا ما عرفتش بحال هكا، يعني تخرجوا لك النافيغاتور باش اليوتيزاتور يطلع شارجي، ولا تقدر تحطو في ان فيشي في الديسك ديال السيرفر باش انت مثلا في شي طاش كرون تدوز كل مره دير ان اكستراكسيون تلقاها انت واجده في السيرفر. ما يكونش طاش في ميل وتمشي في شي حاجه. ما يكونش البلان ديال انك دير مثلا دير شي انترفاس فين تقدر تكونفيغوري شنو تاكسبورتي داكشي، ولكن سا ريفيان ميم تقدر تخليها ماشي ضروري يكون عندك موديل ماشي ضروري يكون عندك موديل. هي مزيانه بحال هكا دايره ايدي مزيانه دير ان موديل انتغرا معاه في لو كاد كامل واقيلا كان عندك حتى دي كالكولات ديرهم شي حوايج سبيسيفيك. خصنا نتخيطيو الداتا بزاف ونقادوها بواحد الطريقه اللي تخرج بحال واحد لي فيش اللي الكليون كان ديجا تخدم بهم في بابي. فهمتك. فهذا هو التشالنج اللي زوين فيها هي انه تسبورتي اكسل مزيان، يعني نقدر نكري دي فوي بزاف، نقدر نحط لي فورمولات ديال اكسل لي كولور ديال لي سيلول بحال هاد اللعيبات هادو. ستير عندي واحد لو شون في تيكالكولي من لي شون الاخرين نقدر ندير فيه فورمول ديريكت كدا هادي تخدم لك تخرج من كالكولي وي يعني ماشي كالكولي حيت ماشي كالكولي شو هو ملي غادي تحل غادي يفهم. فهمتك. وكتخرج ليكستونسيون اكس ال اس ولا سي اس في لو نون فيشي انت تسبيسيفيه. داكور دونك شي ليكستونسيون وملي تبغي دير باش انستانسي تقول لها اش من مود هذا، واش انا بغيت سي اس في ولا اكسل ولا او دي اس هو ديال اوبن دوكيومنت ديال ليبر اوفيس اوبن اوفيس. دونك تسيبورت هذوك ثلاثه حتى نخليو له ليان ديالها في لا ديسكريبسيون. انايا غنشوف الا لقيت شي باندل سيمفوني حيت سا مكونفيان يكون شي حاجه بويسونط بحال هادي. الا ما كانش باندل سيمفوني تبازا عليها نحاول ندير شي باندل فيه لي سيرفيس ديال كما قلتي دابا ديال واحد فيه المود ديال كذا واحد فيه المود ديال كذا مثلا علاه تخرج نيشان في السيرفيس تخدم به ديريكتوم. كاين كيفاش تاميليوريها باش تجرها للسيمفوني. كونفيرم سير على ندخلوا في الموضوع اللي هو اللي كيف دابا لا بارتي تشالنج درنا واحد 10 مينوت رابيدمون. maintenant غندوزو للسوجي برينسيبال ديالنا اللي هو دروبال وكيفاش ناركتيكتوريو دي ابليكاسيون ولا دي سيت ويب بدروبال.
وي نهضروا دو بوين دو فيو سايت بيلدين نورمالمون سيتي فوالا باش نشرحوا للناس دروبال اللي هو واحد سي ام اس مشهور بازي على بي اش بي هنا في المغرب. هنا تيتخدم بزاف، دونك تيخدموا به بزاف ديال لي زاجونس ويب هنايا في المغرب، وبزاف ديال لي سيت ديال الغوفرنمون، دي سيت ديال دي سوسيتي بريفي تاهما خدامين طالعين بدروبال. فيه واحد لي 3 فولي اكرم راه يتفق معايا في الديكوباج اللي نورمالمون تلقاو في لي زيكزامان ديال لا سيرتيفيكاسيون. دونك فين ما تنهضر على دروبال تنهضر على 3 فولي ديال الخدمه. دونك كاين عندنا السايت بويلدين، يعني كيفاش نماتريزي الباك اوفيس، كيفاش نكري لاركتيكتور ديال لي كونتوني ديالي. الا عندي مثلا جاب لي لو كليون لي ماكيت ولا عطاني غير ان واير فريم اي شارج ولا شي حاجه، كيفاش ندير ديسيدي ها شنو هما لي تيب كونتوني، ها كيفاش نحط الكونتوني ديالي للويب ماستر باش يبدا ايديتر. هذه هي لا باز ديال السيت، هذه هي كلشي، هي لا باز، هي البنايه، هي كلشي. ديال ليطاب ضروري. هذه بحال شفنا في اون ابليكاسيون عاديه بحال قلتي هي الموديليزاسيون ديال لا باز دوني ولا لا موديليزاسيون ديال حيت السيت. انت تصايب داكشي في الباك اوفيس، مي ديغيغ دروبال هو تي اركتيكتوري ليك اوتوماتيكمون لا باز دو دوني لو سيما الشيما ديالها. يعني انت شحال ما عاونتيه شحال ما غادي تربح عليك في البيرفورمانس من بعد. فهمت. وهذا واحد لو بوين مهم. كاين سايت بويلدين هو لا بارتي هذه، عاد من بعد كاين الفرونت اند ولا لا بارتي سيكسيون ديال التيمين فيها لي تومبليت، كيفاش غادي نانتيغري لو تيم ديالي باش نخرج له ميم نفس لو ديزاين اللي عندي في لي ماكيت ايتترا. وعاد كاينه لا باش تقاد بارتي لو ستيل. فوالا لي ستيل ديالي. كاين لا بارتي باك اند هي اللي تكون فيها ديفلوبمون كاستم ديالي، يعني بحال ديفلوبي دي موديل باش نكمل داكشي اللي ما قدرتش نديرو في السايت بويلدين. لوبجيكتيف باش كنت تخدم شي سيت دروبال كديفلوبر، خاصك الباك اند هادي تليميتيها، ما يبقاش فيها بزاف. ديما حاول انك دير فيها زيرو مجهود. شحال ما فوالا دونك شحال ما كان الكور ديال دروبال شحال ما مزيان، شحال ما مزيان. يعني سورتو الا كان ان بروجي اللي ما فيهش الماتير بزاف، يعني كان بروجي اللي بروجي تيب ديال كونتوني، الكونتوني هو كيصرعو دروبال، يعني ما غاتحتاجش دير ان موديل كاستيم فيه دير شي حاجه. ولا سامبل غيزون هو انك تحاول تخلي عند السيبور ولا مانتونونس عند دروبال اكزاكتومون. وي. تخدم بالمينيموم ديال لي موديل، ما تكثرش عليك لي موديل بزاف. يعني كلشي ترجع لينا لهذيك لا بارتي الاولى ديال السايت بويلدين، وهذا هو الهدف عندنا من هذا الابيزود، هو ديسكوتاو على كلكو بون براتيك ديال كيفاش تضرب واحد البارتي كبيره، واحد البورسونتاج كبير في الرياليزاسيون ديال البروجي ديالك، وانت يلاه غير في الباك اوفيس، يعني ما بديتيش تكودي. واحد السؤال جاني دابا ملي قسمتي لي دروبال على 3 تيم، سايت بيلدين، تيمين و باك اند. سي كو شنو هما لي كومبيتونس اللي خصني مثلا انا تنتفرج دابا في الفيديو، شنو هما لي كومبيتونس الا بغيت نبدا دروبال باش ندير مثلا السايت بيلدين، ولا باش ندير التيمين، ولا باش ندير مثلا الباك اند. على حسب الصراحه، على حسب شنو بغيت دير. مثلا السايت بيلدين انا تنقول خاص تكون عندك واحد المهم تكون ديجا، الا كان دو بريفيرونس تكون ديجا خدمتي مثلا في ووردبريس ولا شي حاجه اخرى، تكون اليز شويه مع الويب. مي سينون ما تيحتاجش بزاف، تيحتاج ميم باش تكون عارف ال HTML كاع داكشي ماشي بالضروره. بوغ لو تيمين وهذا راه خاص تكون دي كونيسونس شويه في HTML، في CSS، كيفاش تخدم، كيفاش امبليمونتي ان تيم في دروبال، كيفاش تخري ان تيم. وي تويك حتى هو ضروري. دروبال ويب دابا راه تخدم بلو موديل كومبليت تويك. بوغ باك اند خاص دي كونيسونس اورينتي اوبجي ضروري، في بروغراماسيون اورينتي اوبجي في PHP. حيت كما تعرفوا دروبال ويب اللي بازي دابا على بروغراماسيون اورينتي اوبجي ولا بزاف د الحوايج سيمفوني. دونك هادشي اللي كاين. يعني كنتي على حسب لو بروف، على حسب الصراحه شنو فاش بغا تمشي. مي السايت بويلدر ما تطلبش شي حاجه، خاص شويه ديال لا لوجيك كيفاش تفكر كيفاش تحاول تحل هذوك لي بروبليم اللي عندك. ما تكون فاهم دروبال مزيان، الباك اوفيس ديالو مزيان. فوالا ما تسوزيستيمي حتى شي بوين.
مثلا عندك ان كاي شارج ولا اون ماكيت غرافيك بحال هكا، ما تقولش هذه سهله، لا خاص كل حاجه تعطيها وقتها، فكر فيها مزيان. تشالنجي البي او ولا تشالنجي اللي مصاوب لك الكايت شارج. اه حيت بارفوا دي ديسيزيون اللي كتاخذهم في السايت بيلدين تيكونوا ايريفيرسيبل، ما تقدرش ترجع باللور. الا دخلتي في شي حاجه خدمتيها بواحد لونتيتي راه ما يمكنش ترجع باللور، سينون الداتا ديالك راه غتمشي لك كامله ديجا تكريا شيما دو باز دوني ديتا باز دوني. بارفوا الا بدلتي غير ان تيب دو شون راه كيتمشي لك الداتا اللي فيه كامل. دونك كما قال كمان خاص هاد لابارتي هي اللي ضروريه، هي زعما اللي تطلب واحد لا بريسيزيون، واحد التركيز مزيان في الاول. صا وي مارش مي ويلي. سينون هاد لو بوين اللي جبنا قبيله ديال لا بارتي باكين في دروبال تيجرنا على سولو علاش غنخدم دروبال وماشي في فريم ورك. كما كنعرفوا راه بي اش بي كاين بزاف ديال الفريم ورك اللي ديك ليبيزود فايت هضرنا على مثلا سيمفوني، على لارافيل. دونك جوستومون تجي لا كيسيون علاش غادي نخدم دروبال، فوقاش غادي نعزل دروبال وما نعزلش ان فريم ورك بحال مثلا سيمفوني ولا لارافيل. شنو هو لو تيب دو بروجي اللي شنو هما لي سبيسيفيكاسيون اللي غنخدموا. وراح دابا بالنسبه لواحد اللي جاي من ان موند ديال، حيت نورمالمون في العالم ديال بي اش بي ديما تنشوفوا الناس كي سوز استيميو لا بيسونس ديال دروبال ديال لي سي ام اس، وبنادم تيكون جاي من لو موند ديال لي فريم ورك تيقول لك انا عندي فريم ورك نقدر ندير به اللي بغيت. هادشي دونك اللي تسمعوا دائما. وي هادشي تيطرا ديما ديجا كاين سوز استيماسيون ديال اللونغاج. تيخدم بفريم ورك مثلا سيمفوني ولا هذا، ولا كتعلم بي اش بي ولا نيمبورت كاين لونغاج، ملي تيخدم بسي ام اس، اول مشكل هذا تيطرا عليه تيبدا يقول لك شي هذا كون كان باك اوفيس وهادشي ما ساليش هادشي اللي درتيه قبيله مزيان، ولكن هذاك لوثنتيفيكاسيون اللي لقيتيها واجده شحال كانت تاخذ لك ديال الوقت باش تقاد؟ مثلا يعني شحال كانوا ديال الوقت ديجا انت كتبدا في الاول بحال الاولى لقيتي فيها داك الشيء كامل. وي بحال نعطيك واحد ليكزومبل سامبل. الا مثلا انا فوقاش غادي نحتاج فوقاش نحتاج نخدم دروبال ولا بفريم ورك. باغ اكزومبل انا عندي سيت ديال الكونتون، سيت فيه الكونتون. ديجا الا بديت مثلا ان فريم ورك اللي ماشي ان سي ام اس، خاصني نمشي نكري لونتيتي بعدا اللي غادي نخدم بها نموديليزي بها الكونتون ديالي. ديجا في دروبال تيعطيك بزاف لي زونتيتي بحال مثلا كونتنت تايب بحال تاكسونومي، يعني يسوفي تكون فاهمو كتبدا تكري لو شيما ديالك ولا ستركتور الاركيتكتور ديال لو سيت ديالك. يعني في لو سيكل دو ميم ديفلوبمون، لي شون كتكريهم من باك اوفيس اللي ما يعني في لو سيكل دو ديفلوبمون دان سيت اللي تيحتاج بزاف الكونتوني، سي بلو رابيد انني نبدا بدروبال. تنلقى بزاف الحوايج واجدين، لوثنتيفيكاسيون، لادمينستراسيون، كيفاش اكسبتي موديري لي كونتوني، بوبليي با بوبليي، داكشي كامل ديجا كاين عندي باغ ديفو، داكسي لي دروا داكسي ايتترا. او ميم طون راه عندك ان سيستيم ديغيغ زعما سول كابور. عندك واحد هو الي بازي سور ان فريم ورك. هو سيستم دابا صراحه دروبال تنسميه سي ام اف، يعني كونتنت مانجمنت فريم ورك. هو لا بارتي باكين ديالو الى سوليد، تقدر به بزاف د الحوايج. في دي زابي اللي مزيانين اللي واعرين بزاف، بحال لابي ديال الكاش، لابي ديال كاين بزاف لي زابي صراحه باكين اللي خصنا الصراحه ايبيزود باش نهضروا عليهم. يعني الا جاتك شي حاجه عندها علاقه بالميتي، هذا لو كا تيجي بزاف، تقد تكري ان موديل ديالك دير فيه داكشي اللي الا كنتي فاهم مزيان لو باك اند تقدر دير به بزاف د الحوايج اللي بيرفورمون، داكشي اللي بويسون. فوالا دروبال بحال كنتي تبوزيسيونا واحد البليصه بين لي فريم ورك ولا سي ام اس، يعني واخد من هنا واخد من هنا، رجل هنا ورجل هنا. ديما تبقى هاني الا كديتي بها ان بروجي، شحال ما كبر البروجي وتزادوا لي دوموند انت ما عندكش مشكل. الا مشاو الا كبروا في لو سونس كونتوني اديتوريال، كثروا عندك لي كونتوني ولي تيب ديالهم، ما عندكش مشكل ميتريزيه. كثر الميتي لي دوموند ميتي، يعني مثلا بغينا اون جيستيون دو ستوك ولا اون جيستيون ديال ولا كوميرس بايمون كذا، داكشي حتى هو راه تيفهم فيه. بيكون في الكا ديال الكوميرس مثلا، ولا الكا ديال البيمون اون لين، المهم الكوميرس اون جينيرال. بالنسبه لي انا بلاصه اللي نختار دروبال بوغ ان سيت الكوميرس، كاينين بزاف ديال لي بلاتفورم ولا بزاف ديال لي سوليوشن باش دير ان سيت اي كوميرس اللي يقدروا هما يديروا لك هاد لا بارتي على فوا سي ام اس على فوا اي كوميرس. بحال مثلا الا خدينا بريستا شوب، الا خدينا
ماجنتو، الا خدينا مثلا سيليوس اللي ديرنييرمون ولا كارتوني تيكارتوني مع كله سيمفوني. وي بالنسبه لكم نتوما شنو واش ممكن ندير هادشي هذا بدروبال ولا من الاحسن ايفيتي؟ يعني وقتاش ملي يجيني ان بروجي كوميرس وقتاش نخدم بدروبال، فوالا ندير دروبال ولا ما نديروش دروبال، فوالا ولا مرت في لا ديسيزيون. اكزاكتومون، حيت ما تعرفش شنو يقدر يجي مع باغ لا سويت، فهمتي؟ ما تعرفش لي دو وي مون يقدر يجي. دونك لا ديسيزيون هي ديجا هنا كمان خاص تبريسيزي باللي دروبال ديجا ملي باغ ديفو راه ما تيسيبورتيش الاي كوميرس. كاين ان موديل اللي هو دروبال كوميرس اللي كتجيبو عاد تولي سيبورتي تقدر وي به تفي دي زونتيتي كوميرس. هو ان موديل ولا تسمى ان سويت موديل، يعني فيه ان ايكو سيستيم كامل تجيبو تتغرفيه مع دروبال تيولي فيه بزاف ديال لي سو موديل واحد اخرين، مثلا بانيي، كوموند، برودوي، كوبون، كاع داك اللعيبات ديال الاي كوميرس مودرن، ديال لي سيت مودرن. انا بالنسبه ليا الا كان خاصك هذه سي اون ديسيزيون اللي تدار النهار الاول، خاصها تكون انتيليجون. الا كان عندي لو سيت غادي ايفولوي من بعد ولا من لو جور زيرو لواحد غير واحد بوتيك انه لو كونتوني يكون عندي فيه كبير. يعني حنا تنبيعوا شي حاجه، حنا اون في دو اي كوميرس، ولكن تنحاولوا نكوميرسياليزيو ولا نماركيتيو بزاف بلا لاندين بيج. عندنا لي كونتوني، عندنا لي زاكtualité، عندنا دي زيفينمون. يعني كوتي ماركتين غادي يحكم لك بزاف على هاد لو شوا. دونك الا كنت باغي نماركيتيو اشاك فوا خاصني نخرج دي لاندين بيج بداك الحماق ديالهم ويبدا يحلم عليا لو ديزاينر وهادي، نمشي بدروبال حيت غادي يعطيني واحد البواطه اوتي ناضيه فيها جيستيون ديال الميدياتيك، فيها لي تاكسونومي، فيها لي باراغراف. المهم هادشي نقدروا مازال نرجعوا ليه في ليبيزود هذا. مي الا كان لو سيت ديالي من النهار الاول انا عارف بانه البورسونتاج الكبير ديالو، يعني نقول واحد 80% كامله عندها علاقه بالاي كوميرس، لي برودوي، لي باج ديتاي دو برودوي، لي كاتيجوري، فوالا بانيي، كوموند، هاد الروينات ديال الاي كوميرس، البيمون، الكونتوني يكون غير واحد 20-10%. هنايا من الاحسن ما تخدمش دروبال، حيت يكون عندك دي زونتيتي اللي انت ما غاتخدمش بهم فوالا دروبال كامل في واحد لابارتي كبيره سي ام اس ما غاتخدمش. نفس الحاجه نقدروا نقولوا على دروبال مع فريم ورك. يعني الا عندي بزاف الميتي، عندي غير الميتي وعندي ان ساس مثلا ولا هذا، با لا بين انني ندير دروبال، فهمتي؟ حيت ما يكونش عندي الكونتوني اسي باش نبينيفيسي من لي بوين فور ديال دروبال. فوالا باغ انالوجي راه نفس الغيتكست، فوالا نفس الهضره تاعو. فوالا. دونك فهمنا دابا وقتاش نقدروا نديروا، وقتاش خصنا نديروا دروبال، وقتاش خصنا نديروا سي ام اس، وقتاش خصنا نديروا بلاتفورم ديال الاي كوميرس. دابا السؤال هو، دابا حليت دروبال انستاليتو، فهمتي؟ شنو هي وي اول حاجه نقدر نبدا بها باش نبدا ناركتيكتوري في السيت ديالي؟ شنو تلقى بعدا ملي ندير لا انستالي دروبال؟ نلقى شنو هما لي زوتي اللي عندي في يدي. المهم حنا في هاد ليبيزود نحاولوا نهضروا على دو بوين دو فيو سايت بيلدين. واش السايت بيلدين نهضروا على السايت بيلدين، شنو اللي كينتريسي السايت بيلدر ملي تنستالي دروبال تلقى ان باك اوفيس اللي فيه واحد لي زونتيتي اللي تيعاون لك، هو فيه واحد لو مونيو دادمينستراسيون كبير اللي فيه بزاف ديال لي روبريك، فيه بزاف ديال لي زيليمون اللي كونفيغوراسيون ديال لو سيت، ومنهم كاين تلقى كونتوني، كتلقى ستركتور هي لا بارتي اللي نوز انتريس حنا في داكشي اللي ليبيزود. حنا نهضروا على داك لو مونو ستركتور. وي هذاك لو مونيو ستركتور كتلقى فيه كتلقى فيه وان فوا درنا 25 مينوت، دونك باش ما نطولوش على الناس. وي سي ديجا با مال. واخا تكمل كامل هاد لابارتي ديال الستركتور. اوكي. دونك اول حاجه ممكن نبداو بها هي نحاول ابارتير من هذاك لو كاي شارج ولي ريسورس اللي عندي، لي ماركت هذا، ايدونتيفي شنو هما لي تيب ديال الكونتوني اللي عندي، يعني الحوايج اللي ما تيتشابهوش في الكونتوني. مثلا ابارتير من هذاك الكاي شارج غادي يبان ليا كو لو كليون باغي دي زاكtualité، وكاين وحدين تيشبهوا ليهم حتى هما دي زاكtualité ولكن اورينتي فيغ ايفينمون، شي حاجه ايفينمونسيال، يعني فيهم واحد الدات والليو
وخاصني ندخل لهم دي ميديا ديالهم بوحدهم. هادو دونك بالنسبه لي جوج حوايج سيباري من النهار الاول نسيباري. ما غاديش نجيو ندير وحده ونقول لها تيب اكtualité و تيب ايفين، نسيباريهم من النهار الاول. كل حاجه تستوكا بواحد. كل حاجه نرجعوا للستوكاج باش نوضحوا من بعد، نوضحوا للناس كيفاش طرا. انت بالنسبه لك راه كل حاجه دي طابل في باز دوني بوحدهم، ولا يقدروا ايريتيو من واحد لا طابل ولا شي حاجه اخرى؟ لا ماشي هادشي. هو دروبال في لو شيما ملي غنكري ليه هاد لي دو تيب دو كونتوني، ما نوضحوا دابا القضيه. تيفكر بواحد الطريقه واحده اخرى. لي تيب دو كونتوني ديالي ملي تنكريهم، دونك انا كريت لو تيب دو كونتوني اكtualité. شنو ليطاب اللي من بعد؟ ليطاب الاولى نكري لو تيب دو كونتوني. ليطاب الثانيه خصني ايدونتيفي شنو هما لي شون اللي كاينين في هذاك لي تيب دو كونتوني، اكزاكتومون علاش مكومبوزي. ولي شون بحال قلنا هما لي زاتوم ديال هذا لو سيستيم عندنا كامل. لي زاتوم بمعنى انهم هما الحاجه اللي ما تتقسمش. فهمتك. دونك هي داك البغيك الاولى اللي تتبنى فوق منها كلشي. وكل شون في دروبال ملي تكري في الباك اوفيس، دروبال تيكري لك اون طابل ديال داك لو شون الداتا ديال هذا واحد لو بوين اللي ما تيعجبش بزاف الناس تيخدموا في الفريم ورك اخرين، تيقول لك علاش دروبال تيكري طابل بوغ ان شون ما يكريش لك شون نيشان. راه كاين هاد لا نوسيون ديال الشون اللي كيبان لك ان شون في باك اوفيس، ولكن هو راه في لا طابل ديال لونتيتي، مي هذاك تيكون ان بروبريتي ديال فوالا. دونك هادوك سي دي بروبريتي اكزاكتومون. مثلا كاع لي تيب دو كونتوني في دروبال فيهم تيتر اوبليغاتوار. ماكش تكري تيب دو كونتوني وما ديرش لنا داك الكونتوني ما تعطيهش تيتر، فهمتي؟ ما عندهاش معنى. ما عندهاش معنى. دونك هما شنو داروا في هذيك لا طابل اللي فيها لي نو صافي دير لي كونتوني كاملين، كاين في ديك لا طابل كاين داك تايتل، كيما كاين دات كرياسيون، كيما كاين شكون هو اليوزر لوتور ديالو، داكشي هادشي اون كومان على كاع لي كونتوني. وكاين انت دي بروبريتي اخرين اللي عندهم علاقه بلي كونتوني بحال دات كرياسيون دات ديديسيون ليوزاتور و بوبليكاسيون داكشي كامل. اكزاكتومون. دونك هادو اون كومان على كلشي. وانت ملي تكري ان شون تمشي كري واحد لا طابل ديالو وتيبدا يحط فيها لك لي اترونجير، يعني ريفيرونس على اشمن نو في هذيك لا طابل ديال النود اللي فيها اللي اتاشي لهذاك لو فيلد. يعني ملي غادي يوليو عندي 10 ديال لي زارتيكل وكاين عندي واحد لو شون زدتو سميتو دات كرياسيون، ولا مثلا نديرو شي حاجه سامبل، واحد تكست اريا فيه سميتو ديسكريبسيون. هاد الديسكريبسيون راه سيتون طابل بوحدها سميتها فيلد داتا ديسكريبشن، هو اسمها بحال هكا. نلقى فيها في واحد لا كولون فاليو، نلقى فيها هذوك كاع داكشي اللي دخلوه الناس في هذوك 10 ديال لي كونتوني، نلقى بوحدهم. انا كاين اللي يقول لك لا علاش دروبال ما زادش لينا كولون، ماشي مشكل زيد دي كولون في هذيك لا طابل ديال النود وديرهم ليا بدوك لي تيب ديال هذاك وسالينا. المشكل هنا سكو هاد لو فيلد ديسكريبشن ما غاديش نخدمو انا في شي حوايج اخرين في تيب كونتوني اخرين. دونك شنو يولي عندي ديك لا طابل عندي فيها بزاف ديال لي ريلاسيون خاويين، نبداو لي بلاص خاويين ما تخدموش. هو هنا ملي درنا هاد الموديل باش تنحاولوا انه لي طابل ديما يكون عندنا لو ماكسيموم عامر، يعني ما غاديش ندير الطابل اللي نص فيها خاوي. علاش؟ حيت واحد 10 ديال لي كولون هذوك خدامين فيهم غير واحد لو تيب دو كونتوني ولا جوج ديال لي كونتوني. فهمتك. فهمتي؟ دونك لا طابل ولات عندي مانتونابل على ود واحد جوج ديال لي كونتوني ديرونجاوني حيت فيهم 10 د لي شون. فهمتك. انا بالنسبه لي هكا تكون عندي 10 د لي طابل وفيهم جوج ديال الروز في كل وحده، احسن ليا انه لا طابل ديالي توسخ ليا حتى كوتي ادمين مزيان انه جيت تلقى غير لي زاكtualité، ومزيان جيت تلقى غير لي زيفينمون، مزيان فهمتي. حتى كوتي اللي غاي ويب ماستر تكون عنده سهله القضيه. فوالا. دونك باش نكملوا لا عندي كرييت لي تيب دو كونتوني. ملي كريي غادي نكري لي شون. شفنا دابا كيفاش حتى لتحت كيفاش واحد لو بوين بغيت نزيدو كامل في القضيه ديال لي شون اللي درتي لها في كوتي باز دوني. مثلا في هذاك ليكزومبل اللي عطيتيني ديال تكري ان شون ديسكريبسيون في واحد لو تيب دو كونتوني اكtualité، سوبوزون انا عندي واحد لو تيب دو كونتوني اخر اللي هو ايفينمون وغنحتاج فيه ديسكريبسيون تا هو. هنايا راه ممكن تغيوتيليزي لو شون، ممكن تغيوتيليزي هذاك لو شون اللي كيكزيست ديجا اللي هو كوتي
كوتي باز دوني راه غير واحد لاطاب اللي هضرنا عليها ممكن تغيوتيليزيها. وشنو كيدير دروبال داك الساعه كيبقى بلاص اللي غتكري ان نوفو شون في لو تيب دو كونتوني ديالك ايفينمون كتقول ليه تعطيك لا بوسيبيتي باش تغيوتيليزي دي شون كي اكزيست ديجا مي غير في لو كادر ديال لونتيتي اللي خدام فيها في لو كادر ديال تيب دو كونتوني. هنا شنو كيبدا يدير كتولي هذيك لاطاب ديال لو شون كيبقى يعمر فيها الا فوا ديال لي زاكtualité وديال لي زيفينمون. يعني هذا سي ان بوين فور هذه مزيانه اللي مزيان يدار. هذه مزيانه باش اوبتيميزي سينو تولي عندك ديسكريبسيون الوغ كو فون لا ميم شوز. وي هذا بوين هذا الصراحه بزاف لي ديفلوبر شي دروبات شي انيوري بارفوا شي تحت دي بروجي تايما اللي مخدومين هذا كتلقى بزاف ديال لي شون اللي كان ممكن ما يداروش كان ممكن زعما يتغيوتيليزيو دي شون. حيت بالنسبه ليه هذاك لو شون في لو تيب دو كونتوني اكtualité سميتو ديسكريبسيون وفي ايفينمون سميتو مثلا بريزونطاسيون. صافي لابيل بريزونطاسيون ديسكريبسيون جوج حوايج سيباري. لا انت ما تشوفش شنو الليبل ديال لو شون. شوف لا الماشين شنو تيدير فوالا لا ناتور ديالو شنو تيدير هذاك الشون شنو محتاج منه انت ستوكي تكست دو فورما ويزيويغ ولا فورما تكست بروت. صافي ملي ديسيديتي هكا لقيتيه ديجا عندك واحد بحالو في واحد التيب دو كونتوني واحد اخر صافي غير يوتيليزي. ولكن انا واحد لو بوين هنا سي كو الا شي نهار نقول لي راسي انا داك لو شون بغيت نزيد ليه واحد لي ريغل كوتي باز دو دوني مثلا فهمتي معلم هذا واحد لو بوين خطير. هذا الحاجه اللي خاص يحضر معها الواحد ملي تيدير هاد لي ديسيزيون. كل شون في الباك اوفيس ملي تتكريا في دروبال عنده جوج ديال الانواع ديال لي بروبريتي. كاين واحد لي بروبريتي ديال داك لو شون محدو يعني تي كونسيرنيو ديك لانستونس ديال داك لو شون في داك لو تيب دو كونتوني. يعني مثلا لو شون ديسكريبسيون اللي عندي في لاكtualité عنده واحد لي بروبريتي ديالو ديرو اوبليغاتوار في هذاك تيب دو كونتوني غير يوتيليزيه هو نيت في ايفينمون وما يكونش اوبليغاتوار في ايفينمون في لو تيب دو كونتوني ايفينمون. يعني شي ديرها بالبي اش بي فينالمون. لا تنكوشي واش اوبليغاتوار ولا ماشي اوبليغاتوار في الباك اوفيس. يعني وي مي لو تريتمون ديغيير تيديروا هو باش كوبي باس دوني هو فوالا. وإلا كان هو مثلا نولابل فهمتي هو يدير لك بي اش بي. وي فوالا دونك وفين تيغارد لانفورماسيون راه واش هاد لو شون هذا راه ريكوايرد ولا ماشي ريكوايرد واش نولابل ولا ماشي نولابل. المهم كاع هاد اللعيبات هادو راه عنده واحد لاطابل ديال الميتا بوحدها هذيك تيجيري فاش هي فاش نرجعوا لو بوين ديالو. دونك دابا درنا التيب دو كونتون فوالا خلي مازال هنا ديطايو الفولي الثاني. كاينين دي بارامتر ستوكاج ديال لو شون في داك لو تيب دو كونتوني اللي فيه لو شون. يعني ملي تغيوتيليزي في ان تيب دو كونتوني واحد اخر تقدر تبدل لي بارامتر بلا ما يقيسوا لك هذاك لو شون اللي في لو تيب دو كونتوني الاول. فهمتك دازت ان بون بوين. فوالا دونك يقدر يكون بحال كليك لوكا يقدر يكون اوبليغاتوار في هذا التيب دو كونتوني و اوبسيونيل في هذا التيب دو. يعني فينالمون كاين الحل. كاين الحل. الوغ كو اللي خاص يحضر مع الواحد هي انه كاينين دي بروبريتي اللي تيمشيو مع لو فيلد فين ما تحرك تيبقاو تابعين ولا بدلتيهم صافي يتبدل حتى على الاخرين. اللي هما ستوكاج اكزامبل بارامتر دو ستوكاج سورتو شحال من انستانس تيقبل هذاك لو شون. حيت يقدروا مثلا كري ان شون لي مولتيبل خاص يتعاودي 3 المرات. يعني عندي واحد في لا ماكيت ديالي عندي بحال هكا واحد ليماج وخاصني واحد 3 ديال واحد ليست فيها 3 زالامون. دونك انا في الباك اوفيس نكري ان شون ايماج وشون تكست ونقول ليه عنده 3 ديال لي انستانس. يعني يقدر ليوتيليزاتور ملي يكري الكونتوني يبقى يدخل لو تكست الاول يدير اجوتي غادي تحط ليه واحد الفيلد واحد اخر خو هذاك وعاوتاني يدير اجوتي ويتحط ليه بلاص لينك كريات 3 ديال الفيلد تكست فيلد هذا كاين واحد تديرو ملتيبل ليميتي في 4 ولا 5 ولا شي ايليميتي ياخذ يبقى يزيد ديال لي فالور ولا ايليميتي. انا لو بروبليم سي كو هاد لا بروبريتي ديال نسيت على عنده واحد لو مو تكنيك ديالها ستوكاج هما نورمالمون بارامتر ستوكاج تلقاهم مي هذه ديال شون ملتيبل ولا ماشي كارديناليتي. وي تقولها كارديناليتي. الكارديناليتي ديالو واش 1 ولا ان ولا 0 هذا البارامتر تيمشي مع لو شون فين ما غيتيزيتي. حيت اللي ما عندوش كيفاش يدير لها باش يستوكيها سيباريمون حيت هذه شي حاجه فيزيك. هذه شي حاجه فوالا فيزيك. يعني او نيفو ديال الشيما ديال الباز دوني اللي ما عندوش يدير هو راه كيعطيك واحد النوتيس فاش كتغيتيوزي ان شون
كتمشي للبارامتر ستوكاج يقول لك الا بدلتي هنا راه غيتبدل فيهم بجوج واش كاع شنو اللي بغا فيه ما كافياش حيت حنا ما تنقراوش داك الشيء خاصك تشوف صراحه يمكن فوالا دونك كرينا لي شون ديالنا ايه هنا سالات لا بارتي الاولى ديال لي كونتوني يعني هاد لوبيراسيون نعاودها ان فوا على حساب شحال ايدونتيفيت ديال لي كونتوني ولا ديال لي تيب دو كونتوني اللي ما تيتشابهوش ايفينمون اكطواليتي عندي ان سلايدر فيه شي حاجه عندي اف ا كيو فهمتي دونك تقدر تمشي بعيد في هذا السيستم هذا عندنا واحد لوتي واحد اخر في دروبال هما لي تاكسونومي دونك دابا حنا كرينا كونتوني ديالنا يقدر يجي الويب ماستر يبدا يكري بهم دي كونتوني يعني يلقى فورمولير فيه دوك لي شون اللي صاوبنا حنا ديفينينا يبدا يصنع لنا لي كونتوني وي توجور من هذاك لو منيو دادمينستراسيون اللي هضرنا عليه في الاول دابا حنا في ستركتور مي هو الويب ماستر يدخل يمشي كونتوني يلقى ديجا كاين لي كونتوني اللي ممكن يكري يكلو باج نورمالمون باغ ديفو على ما شفت هنايا ومن بعد تيولي عندك هذا اللي يتزاد ليه واحد تيب دو كونتوني جديد سمينا ايفينمون مثلا واحد اخر ويب ماستر يكليك على ايفينمون يخرج لي فورمولير يكري ايفينمون ديالو ابيدوس وي هادشي اللي كاين هادشي اللي كامل درنا دابا في 5 دقائق وي هذا 5 دقائق في ليكزيكسيون ما خاصكش تجلس فريمون لا هاد الموديليزاسيون ديالك بحال اللي تخدم بحال تخدم لو شيما ديال بروجي ديال دير كاع لي بروجي دو شويه لو طون ديكزيكسيون سي كو هنا ربحنا بزاف الوقت باش نصاوبوا ان فورمولير وباش نصاوبوا فهمتي شيما بالزربه في لاباز دوني تاع وي فوالا دونك وديما خاص ملي تخدم هاد لابارتي تفكر شنو تيدير دروبال في الباز دو دوني باش ما تعكش راسك شنو جاي من بعد ما ديرش دي ديسيزيون بحال هكا مثلا واحد لو شون هذا ليكزامبل اللي عطيتك ديال هاد لو شون تكست اللي فيه 3 انستانس تي اكسبت 3 ديال ولي مولتيبل 3 المرات نخدمو ونغيتيليزي في واحد اخر ونجي من بعد نرد الاخر نقول ليه لا رجع لي غير واحد فهمتك الاخر راه غادي تامباكت عليك لا ما خاص تكون عارف من الاول كيفاش خدام دروبال ديغيا فهمتك المهم هذا ان بوين دو فيجيلونس اللي الواحد يحضر معاه ملي يكون تيقاد لي تيب دو كونتوني ولا ملي يكون تيخدم بلا شون في وسط واحد لونتيتي ما نهضروش على تيب دو كونتوني حتى في وسط لي تاكسونومي مثلا يلاه سير على الله دابا نسينا الكونتوني كاين البوين اللي قلتي هضرتي عليه شنو هو لي تاكسونومي وي لي تاكسونومي حتى هما داخلين في كونتوني هما داخلين فوالا هي واحد الطريقه باش نكاتيغوريزي لي كونتوني ديالي شنو هي اون تاكسونومي الا جينا نشوفوها بحال هكا ستركتور كستركتور هي بحال نفس داكشي اللي عندي في تيب دو كونتوني تقول لي علاش زادوها فوالا دابا هو السؤال علاش ندير انا تيب دو كونتوني هي عندها بالنسبه ليا لافونتاج كلاسيك داكشي اللي اغيتيناه مني بدينا نخدموا دروبال 6 و 5 وداكشي سكو حتى النومونكلاتور ديالها تدير هنا لي تاغ مثلا عندي ان ارتيكل اكطواليتي بغيت لي كاتيجوري ولا لي تاغ ديالها الاكطواليتي نطاغيهم سبور كولتور ار غادي هاد سبور كولتور ار غنكري واحد تاكسونومي فوكابولير في التاكسونومي نسميه كاتيجوري ونبقى نسيزي فيه هادو كاملين اللي يكون فيهم بروبريتي وحده هي لو نون سبور ار كولتور هاد اللعبه ومني غادي ونزيد اون ريفيرونس ان شون دو ريفيرونس في لاكطواليتي ريفيرونسي داك التاكسونومي ديالي وتولي عندك دروب داون فيه لي تاغ ليت ولا دروب داون ابخي داك المود دافيشاج فورمولير راه تقدر تجري حتى هو من الباك اوفيس يعطي لك دروبال كيفاش تجريه واش بين دروب داون ولا بينو سيليكت ولا على حسب كيفاش كتجري ولا غدير على حسب شنو دير وهادشي نهضروا عليه من بعد في لي فورم مود ريفيو حتى هما شي حاجه اللي انتريسونت اكزاكت دونك ولا تاكسونومي حتى هما فيه دابل حتى هما تقدر تزيد لهم دي شون يعني ما بقاش محصور غير في هذاك لو شون اللي بالي ديالها ما نقدرش هذاك مثلا داك سبور ولا هذا الفوكابولير فيه عنده حتى هو دي ديسكريبسيون باش ملي نكليكي على سبور غنمشي لواحد لاباج خاصني نافيشي بعدا داك الديسكريبسيون تاعي هذيك هذا لو تاغ ماشي ديال شي عندك تيب دو كونتوني وسط لي تاكسونومي فوالا دونك حتى هو عندهم دي شون لي شون ديال ولكن هنا خاص نبريزيزيو واحد لو بوين باللي هضرنا قبل على ريوتيليزاسيون ديال لي شون مرة ما تقدرش ريوتيليزي ان شون اونتر تيب دو كونتوني مثلا عندك ان شون كريي ديجا سميتو في الديسكريبسيون في تيب دو كونتوني ما تقدرش ريوتيليزي في اونتيتي اخرى اللي هي تاكسونومي
تاكسونومي يعني ديجا دروبال ما غيبروبوزيش عليك فاش تقول عليه شي زوج. دروبال 8 مي دروبال 7 كانت فيها القضيه هذه. وي دروبال شنو دروبال 8 حيت ولاتي ولا ولا ولا- دير لهم اون طابل بوحدهم، ولا لي فيلد ديال لي نو عندهم بلاصه بوحدهم، ولا فيلد ديال لي تاكسونومي عندهم طابل ديالهم. فهمتك. قبل كان كل فيلد اون فوا تيتكري عنده طابل ديالو صافي، وتقدر تخدمو في اي تيب دونتيتي. دابا لا. بلان فوالا دونك ديجا هنا نهضروا على هذيك واحد لو بوين باش نطرقوا رابيدمون ديال لا نوسيون ديال الباندل ولا لي فيلد. هاد لي فيلد ديجا هضرنا عليها مزيان، يعني بقات لنا لا نوسيون ديال باندلابل، ديال شنو هي اون اونتيتي باندلابل. بحال هنا دابا هضرنا على لي تيب دو كونتوني اللي هما اونتيتي في دروبال، كاين لي تاكسونومي، كاين لي مونو، كاين لي لي تاكسونومي ميديا اللي تزادوا. سي كو لي تاكسونومي الفرق بينهم وبين لي كونتوني سي كو فيهم لا نوسيون ديال الايرارشي. دونك تقدر دير اون اربوريسونس. فوالا دابا هذا هو الكونسيبت نورمالمون. فوالا دونك هذا هو عندي الحاجه سبيسيال. ان تاغ مثلا ندير واحد سبور، عندي كولتور سبور وسط منها غادي يكون عندي فوتبول، تنس، باسكتبول تقدر تلقى واحد ليليمون حتى هو عنده لي زونفون ديالو. فوالا نمشي انديفينيمون شحال ما بغيت سي ديال باغ ديال يعني فين ما تحط ليا في لو كاي شارج ديالي ولا في الماركت تبان لي شي حاجه سو فورم ديال اربوريسونس، خاصني نفكر في دروبال جوج حوايج اللي تيجيريو لي زاربوريسونس في دروبال، يا لي تاكسونومي يا لي مونو. هادو هما الحوايج اللي ناتيفمون فيهم دراغ اند دروب والاوردر، ودير هذا فيس ديالو البارون. هادشي كيفاش غادي باش نعرف راسي واش هادي ولا هادي. هنا غادي نقول واش نحتاج الا كانت عندي بحال قلتي ما غاديش نحتاجها في لي كونتوني، راه هذا سي ان مونو، حيت مونو فيه غير لي بالي ولا ليان لا شتي. ما غاتحتاجش ديك لا نوسيون ديال تزيد دي شونج فوالا شي بعيد. انه ندير لا ريفيرونس بين ان كونتوني وداك لو تيرم. يعني بحال هكا سبور غادي نحتاج نخدمو في لي زاكtualité وفي لي زيفينمون، نقول هاد ليفينمون راه الى بارتيان للسبور. ولا الا درتها بمونو مشات لي هاد لوبسيون، ميمكنش نريفيرونسي ان مونو من كونتوني. فهمت. دونك هذا سانو رامين نشوف شنو هما لي مونو هادو دابا نهضر عليهم نتايا. قلنا لي تاكسونومي بحالهم بحال لي مونو. دونك لي مونو قلتي نخدموه لو كا اللي ما يكونش عندنا نخدم، يعني لو كا اللي غير غنافيشيوه. الوغ كو حتى لي تاكسونومي نورمالمون نقدروا نخدموه في لو كا اللي غير غنافيشيوهم يعني هكا واحد اخرين. ولا لي كا. دونك تاكسونومي سي بلو جلوبال على مونو. وي تقدر تصاوب كاينين اللي تيصاوبوا دي مونو بتاكسونومي تاكسونومي اوكي. الا كان تحتاج فيه دي شون بزاف، دي شون واحد اخرين، حيت مونو باغ ديفو في دروبال ما عندكش بزاف ديال لي شون. ملي تكري ان اليمون دو مونو تتلقى فيه غير لو تيتر و لو ليان اللي غادي ملي تكليكا غادي تمشي لذاك لو ليان بوطونه صافي. هادشي اللي كاين، و كلكو بروبريتي اللي غير كيفاش يتافيشا، واش ديبليي ماشي ديبليي. يعني انت الا احتاجيتي ايماج ولا هذا ما عندكش كدير ناتيفمون في دروبال. مي الا كاينين واحد لي موديل تانستاليهم تيوليو حتى لي مونو حتى هما تزيد لهم دي شون. جونغ مثلا تقدر تخرج به ان ميغا مونو اللي كبير فيه كل ليان دو مونو عنده واحد البيكتو ديالو اللي تادمينسترا شي حاجه بحال. مي ليدي هي لي تاكسونومي سون اورينتي الكونتوني بزاف على لي مونو هما بلوس افيشاج بلوس اورغانيزاسيون ديال السيت. اكزاكتومون. وانا حتى لي مونو عندي مع واحد المشكل في دروبال، سي كو ما خاصهاش تسمى مونو، خاصهم تسمى اربوريسونس. حيت الناس تيقول لك مونو تيخدموا غير في مونو. لا تقدر تخدموا مره واحده كيحط لك عنده مثلا مونو فوتر ومونو فيدر كيحطوا صافي راه خدم. الوغ كو تقدر تكون عندي واحد السايد باغ فيها دي ليان، هذيك حتى هي راه نديرها ام مونو. واحد لي تخوا ليا عندي تيتعاودوا في واحد لي لاندين. انا الصراحه ما عرفتش كيفاش ممكن تخدم الا ما درتيش في مونو. ما عرفتش صراحه كيفاش اوتوماتيكمون سايد بار فيها دي زاليمون ديال راه غنحطهم مونو نيشان. فوالا ليدي هي هذه بلان. دونك وقيلا سالينا درنا دويره. لا باقي عندنا دي كيسيون. مثلا الا بديت ان بروجي قبيله درتنا لي زيفينمون. انايا معايا الله اخر طاش درتها هي لي ميديا وكيفاش نهوستيهم في اس 3 ماشين ايتترا. دونك عندي ان ارتيكل بغيت نزيد فيه دي زيماج، اون ايماج ولا بليزيور ايماج.
واش وي دروبال سي بوسيبل. تي سيبورتيها ناتيفمون ولا هادي سي ان موديل ا ديفلوبي وخصني نخدم فيه؟ هما كاين دو ميثود باش تزيد دي زيماج في ان تيب دو كونتوني اللي عندك ديجا. هما باغ ديفو فاش تانستالي دروبال تلقى دو تيب دو كونتوني اللي عندك ديجا، ارتيكل و باج دو باز. سوبوزون كرياتي واحد، بغيتي تزيد دي شون فهذاك لو تيب دو كونتوني ارتيكل، وبغيتي تزيد مثلا ان شون ايماج. هو باغ ديفو كاين عندك واحد لو تيب دو شون اللي سميتو ايماج اللي تقدر تزيدو نيشان في الكونتوني ديالك غير هو. وكاين واحد لونتيتي اخرى عطا لك ابلود ديال ليماج خدامه مزيانه، ما فيها حتى شي مشكل خدام. تقدر وتا هو فيه لو ميم برينسيپ ديال لاسون اخرين ريوتيليزابل. تا هو عندك ملتيبل ولا ماشي ملتيبل، ليميتي ولا ماشي ليميتي على حسب شنو باغي دير انت. وكاينه واحد لونتيتي اللي تزادنا في البالويت اللي هي لي ميديا اللي تا هي بلو ميم برينسيپ لونتيتي اخرى بحال تيب دو كونتوني بحال تاكسونومي. تقدر تكري دي ميديا دي تيب دو ميديا. وما باغ ديفو تيكون عندنا المهم تيكون فوتو، تيكون ايماج، تيكون فيديو، تيكون ريموت فيديو ديال لي فيديو بحال يوتيوب. هذا تيكونوا تا زوديو واقيلا هادشي اللي كاين لي زوديو واقيلا. سيبوزون انا عندي في السيت ما بغيتش انا ندير شون عاديين، بغيت ندير بحال دابا جينيرالمون في لي سيت موديرن نديرو اون دروب زون و دراغ دروب اللعيبات. هادشي هذا واش تا هو كاين سيبورتي ولا تا هو خصني ندير البوش ديالي؟ دابا في هذا لو كا هذا خاصك تخدم نورمال، خاصك تخدم ميديا. علاش ميديا كيعطيك لا بوسيبيليتي باغ ديفو باش افيك ان سيستيم ديال ميديا لايبراري. يعني عندك واحد ليبراري ديال ميديا باش تشوف لي زيماج اللي ديجا كاينين ابلودين في لو سيت باش تريتيليزيهم. مي كاين واحد لو بوين انا اللي الله هضرت معاه كامل ريسامون فيه على فوقاش غنخدم. انا عندي اونتيتي كتتجرى ليا لا ميديا. علاش غادي نخدم لو شون ميديا اللي في الكور اللي زعما هما راه بجوج في الكور، مي زعما لو شون اللي سوبورتي ناتيف ولا تلقاه تيب كونتوني نيشان اللي هضرنا عليه قبيله. باش الناس يفهموا معانا. دونك ملي الا عندي مثلا واحد لو تيب دو كونتوني اكtualité فيه واحد شون ايماج في الماكيت اللي عطا لي الغرافيست تفهمنا على في الكاي شارج، عندي فيه ايماج وديسكريبسيون. هذيك الايماج عندي دو سوليوشن، يا غادي نديرها ان شون ايماج ملي يدخل غادي يدير لها ابلود وتحت الايماج وصافي سال الفيلم، ولا غنخدم الميديا. الميديا هي واحد لا سيكسيون بوحدها في دروبال اللي 8.6 واقيلا فين ولات ستابل مزيان. تعطينا لا بوسيبيليتي ديال تولي عندي اون ميدياتيك في السيت ديالي. شنو الهدف من انه يكون عندي اون ميدياتيك؟ الهدف من هذا الشيء هذا هو الغيوتيليزاسيون ديال لي ميديا ديالي. يعني مثلا نكريير لاكtualité، الا درت لو شون دو تيب ميديا منين ابلودي فيه واحد لا فوتو ونمشي نكري واحد لو كونتوني واحد اخر، نقدر نغيوتيليزي هذيك لا فوتو بلا ما نعاود نقلب عندي في لا ماشين ديالي واش عندي. نقدر نكون انا ان كولابوراتور ان ويب ماستر واحد اخر اللي ما عنديش هذوك لي زيماج، ولكن راه تنشوفهم في السيت راه كاينين في واحد لي زاكtualité واحد اخرين. دونك نقدر نغيوتيليزيهم غير بكليك واحد، نضرب ريشيرش غيطلعوا ليا نكليك عليها وديك الساعه نغيوتيليزيها. فهمتك. هذا هو لافونتاج من انك تخدم بميديا. انا جو بريفير انه ديما نمشيو في ميديا فيكو دابا سي ان موديل ستابل و تيسوبورتي بزاف ديال لي تيب دو ميديا. بحال اللي قال اكرم كاين لو ميم شون نقدر نوتوريزي فيه سوا يدير فوتو ولا يدير فيديو، ابلودي فيديو ام بي 4 ولا اي فورما، ولا يعطينا ليان دي يوتيوب وحنا راسنا غادي نجينيريو ليه المينياتور ديالو ونحطو البلاير، ولا يدير اوديو. يعني شون واحد تيسوبورتي هادو بربعه نقدروا نديروهم بدقه واحده. من بعد كاينه لا كيسيون اللي قلتي اكرم تقدر ديتاي انا دابا يعني وقتاش ها هو ميديا كاين مزيان، ولكن علاش خلاو لينا داك لو شون؟ علاش ماشي ديما نبقاو نديرو دي ريفيرونس ميديا وحيدوا داك لو شون؟ كاين داك اللي ما غاتحتاجش ميديا واللي ما خاصكش تخدم بميديا. بحال باغ اكزومبل نعطيك لو كا اللي كاين ديجا تا هو في الكور. كاين عندنا واحد لونتيتي اخرى ديال لي يوزاتور اللي تنقدروا نكريو بليزيور يوزاتور في السيت عندنا. هاد لي يوزاتور عندهم باغ ديفو واحد لو شون اللي هو ايماج. يعني باش اليوزاتور شي يقد يحط ليماج ديالو يابلوديها في لو سيت باش تستعملوها من بعد. وي فوتو دو بروفيل. وي هذيك لا فوتو دو بروفيل هنا ما يمكنش نديرو، يمكنش تكون ميديا، يمكنش تكون دو تيب ميديا. هادشي اللي كان دو تيب ميديا غيكون اكسيسيبل في لو سيت كامل.
يعني اي يوتيزاتور واحد اخر يقدر اكسيدي ليها اي حيت كما هضرتي قبيله على النوسيون ديال الميدياتيك، راه فريمون سي ميدياتيك اللي تقدر تخدمها في اي اونتيتي، يعني تقدر تشوف لي زيماج اللي ابلودين في واحد لا تاكسونومي ولا في تيب دو كونتوني ولا يعني فوالا. هنايا هذيك ليماج انا كتانتريسي غير هذاك اليوتيزاتور، بغيت هذيك ليماج ديال اليوتيزاتور ما يقدر تكونسيرنيش الكونتون. اللي بغى ابلودي بيأكسيدي لنا كاع الميدياتيك ديال لو سيت كامل، ويعرف شنو هما لي ميديا اللي عندنا، شي حوايج باقي ما مبوبليومش حنا حاطينهم مازال ما بغيناش نبوبليوهم، فهمتي؟ ما بقاتش سوليوشن. دونك انا ندير لي ان شون فيجي ابلود وصافي. يعني السؤال اللي تطرح على راسك ديما قبل ما تخدم، قبل ما تصايب ان شون ديال ايماج، واش غادي نحتاج ديك ليماج دوطخ كونتوني، واش غنحتاج ندخلها في لا ميدياتيك ديالي اللي باش نستعملها من بعد، ولا هذيك ليماج بروبر هذيك الحاجه اللي غنصايبها. في هذا لو كان ما تقدر تحط ليماج نيشان حتى هي تقدر ديرها غير زعما ملتي، يعني ما تحتاجش تخدمها في دوطخ كونتوني. وي هادشي اللي كاين. بقى واقيلا دابا ندوزو لو بوين اللي تا هو جديد شويه في دروبال، واللي المهم فيه واحد شويه د اللبس، اللي هو لي فورم مود و لي فيو مود. هما لي ميديا اش كيتسموا افيشاج ولا لي مود مود افيشاج. وي لي مود عندهم واحد السميه ديسبلاي لي تيب لي ديسبلاي مود. وي فوالا انت عايما ماشي خدمت دروبال. جبان معاكم انا راه تخافش ندخل دوكيومون. وي هما هادو. كاين واحد لا روبريك في ستركتور واقيلا، ويب ستركتور فيها سميتها ديسبلاي مود، اللي كتلقى فيها دي فورم مود ولي فيو مود. شنو هما هاد لي فورم مود وشنو هما هاد لي فيو مود؟ نبداو بلي فورم مود. كنا قبيله هضرنا على لي زونتيتي لي تيب دو كونتوني ولا لي تاكسونومي وشنو هما هضرنا عليهم اون ديتاي. مي ابخي ما تكري لو تيب دو كونتوني ديالك، باغ اكزومبل ان تيب دو كونتوني اكtualité درتي لا شون قاديتي داكشي، غنشوفوا لو كوتي ديال الويب ماستر دخل بغا اجوتي دي كونتوني. يعني فاش يدخل الكونتنت يبغي اجوتي دي كونتوني، عنده ان فورمولير اللي كيبين ليه لا شون، اللي غي كيبين ليه لو فورمولير ديال لا سيزي ديال لو كونتوني. هذاك لو فورمولير تنقدروا نجيريوه من هاد لا روبريك هذه اللي هي ديسبلاي مود، كتلقى فيها فورم مود وفيو مود. لي فورم مود هما ديال لي فورمولير لافيشاج ديال لي فورمولير في الباك، يعني في الكوتي ديال في الباك اوفيس. ولي فيو مود هما اللي كيجيريو لافيشاج ديال لو كونتوني في الفرونت، اللي كيفاش غادي يبان لليوتيزاتور فينا. يعني في لي فورم مود عندنا بزاف دي كونفيغوراسيون على حسب لي شون تقدر دير. ديجا عندنا لا بوسيبيتي باش تراكي ودروبي لي شون، تقدر تحطهم على حسب على حسب لو زونين، ولا على حسب حسب الماكيت اللي عندك نتايا. مثلا عندك تيتر وايماج دي ديسكريبسيون تقدر تحطهم هكا. يعني واخا انت كريتي ايماج قبل الديسكريبسيون، في الفورمولير تقدر تقاد لو بوا ديالهم دراك اند دروب. تقادو كما وعاد عندك دي بوسيبيليتي اخرين بحال لافيشاج ديال لو شون، لافيشاج ديال لو شون في الباك اوفيس، واش اوتو كومبليت، واش على حسب لو شون. بحال ليكزومبل اللي عطينا قبل ديال سيليكت، ولا ديال في لو كان مثلا غنريفيرونسي واحد لا تاكسونومي في ان كونتوني، واش غنبينها سيليكت ولا غنبينها اوتو كومبليت. الا كانوا بزاف نقدر ندير اوتو كومبليت، يعني اون فوا يبدا يسيزي لو ويب ماستر، نبروبوزي عليه لي تاكسون لي تيرم اللي كاين في هذاك التاكسونومي، الفوكابولير. نبروبوزي عليه غير هذوك اون سو بازون على هذاك داكشي اللي دخل انسير ديجا. هنايا على حسب انت شنو باغي دير. الا كان عندي مثلا غير 3 تيرم، راه ليش سيليكت، ما كايناش ندير اوتو كومبليت. مي الا كان عندي بزاف اون ميلتيود ديال لي تيرم، ندير الاوتو كومبليت. يعني لو بوت هو هذا البرينسيپ، هو هذاك لي فورمات بارامتري. هادو ماشي يسموا لي ويد جيت. دونك يعني نقدر ندير انايا بوغ ان تيب دو كونتوني بلوزيور فورم مود، في كل نبين واحد الشكل، يعني واحد نحيد منه كاع واحد الفيلد. اكزاكتومون. غير بوغ نوتي واحد الحاجه، سي كو لي فورم مود هذه واحد لا نوسيون تزاد في دروبال ويد، ما كانش عندنا في دروبال 7، كانوا غير لي فيو مود. دابا لي فيو مود ولي فورم مود. لي فورم مود بحال اللي شرح اكرم هما اللي يعطيو الويب ماستر، ولا ماشي ضروري الويب ماستر، يعني اي واحد بغى يسيزي لو كونتوني كما كان لو رول ديالو في السيستم عندنا، هما اللي تنتحكموا في كيفاش يتافيش عليه الفورمولا، شنو هما لي شون اللي بغيناهم يبانوا عنده. يعني باغ ديفو تيكون عندي واحد الفورم مود ديفولت تيجيبوا لي دروبال هو اللي باش نسيزي في الباك اوفيس،
باش نقدر ندير واحد اخرين. هنا واش نقدر ندير دي ريغل مثلا الا كان ادمين نبين ليه هذا الا كان هذا وي تديرها بالكود، يعني انت غادي تكودي انه في اوفررايدي داك الفورمولا وتافيشيه بواحد الفورم مود هذا اخر، ماشي شي حاجه على صعيبه. حسب البوزوان ديالك انت، واش الا كان بلو رول روموفي واحد لو ديرها شو فوالا مثلا واحد الفورم مود نكاشي منه واحد لو شون، ولا نديرو ريد اونلي ولا شي بحال هكا. فوالا دونك ولا نبدل ليه الفورماتر واحد لو ميم تيب دو كونتوني في واحد الفورم مود غادي يكون عندي واحد لو شون سيليكت، وفي واحد الفورم مود اخر غادي يكون اوتو كومبليت. حاجه اخرى هي اللي هضرنا دابا على هاد لي فورما اللي تسماو لي ويدغيت، يعني بغيت نشرح واحد الحاجه اللي مزيانه اللي مهمه. كل شون عنده جوج ديال لي نوسيون اللي تيبقاو غادي تابعين اللي اتاشي ليه، اللي هما شنو هما لي فورماتور وشنو هما لي ويدغيت ديالو. دونك كاين عندنا فيلد ويدغيت وكاين فيلد فورماترز. الفيلد ويدغيت تنهضروا عليهم غير في لو كونتكست ديال لي فورم مود، حيت بحال شفت عليها لو نون ديالها سي دي ويدغيت، يعني كيفاش غادي يبان عندي هاد لو شون في الفورمولا. مثلا قبيله عماد جبتي لو كا ديال دروب زون، اي كنت خدمتو مثلا في البروجي. دروب زون هو الناس اللي ما عارفينش شي واحد بيبليوتيك جافا سكريبت تعطينا بوسيبيليتي تعطيك واحد لا زون في الفورمولا ديالك تدروبي ودراك دروب فيها الفيشي من الديسكتوب عندك ولا هادشي تلوحو تما تيتابلود. كاين واحد لو موديل في دروبال تعطينا هاد اللعيبه. دونك فينالمون لو موديل شنو تيدير، حيت ما يمكنش نزيد لنا لو تيب دو شون ايماج راه كاين، ما غاديش يزيد لي ان تيب دو شون واحد اخر نسمي ليه ايماج دروب زون. هو شنو اللي غادي يبدل لي، غادي يبدل لي غير كيفاش لو ويدغيت تيبان في الفورمات. كان تيبان ان شون فيه داك البوطون باركورير ناتيف ديال اتش تي ام ال ترانسفورمي لي. دونك هذا هو لا بويسونس ديال لا جيستيون ديال لي فيلد في دروبال، يعني لو ميم تيب دو شون نقدر ندير ليه ما لا نهايه ديال لي فورماتور. مثلا لو كا ديال لي دات، مثلا حنا في لو كا ديال لي دات في سيمفوني تلقى عندك دات، ولكن تقدر تلقى كما قلتي عندك دي ويدغات تقدر تختار ليه واش بغيتي يبين لك دات يدير لك 01 07 ماشا، ولا يخرج لك كالوندريي ولا يخرج لك ودغيا راه نفس الحاجه دات كاين هاد البارتي هاد البوسيبيليتي دروبال. اللي مزيانه سي كو لو ميكانيزم اكستونسيبل، يعني تقدر انت تصايب ان فورم ويدغات ديال هذه لا نوسيون الاولى هما ديال لي فيلد ويدغات. هادو نهضروا عليهم غير في الكا ديال لا سيزي دو كونتوني يعني في الفورم. وكاينه ديال لي فيلد فورماتورز. هنا غادي نجبدوا لو سوجي الثاني هما ديال لي مود دافيشاج. وي لي فيو مود. شنو هما لي مود دافيشاج في دروبال؟ بحال شي دل على سميتها هي كيفاش غادي نخرج الكونتوني للفرونت اند، كيفاش غادي نبريزونطيه. لي شوزات ليكزامبل العادي ديالنا اللي تنخدموا به ديما ديال اكطواليتي. هاد اكطواليتي هادي انا في لا ماكيت عندي كاين عندي واحد في لا هوم بيج واحد لو سلايدر فيه لي 4 ديرنيير اكطواليتي تيبقاو يديفي ليهم مثلا، وعندي في الفوتر واحد بحال ليا وديسكريبسيون صغيره ديال اخر 3 اكطواليتي، وعاد عندي لا باج دو ديتاي ديال لاكطواليتي. يعني انا اوتوماتيكمون هنا بانوا ليا 3 ديال لي فاصون باش تنافيشي لو كونتوني اكطواليتي، تيبان 3 فاصون مختلفين. فهمتك. انا من هنا نورمالمون انايا بلي نوسيون ديال التيمين غنقول جو مون فو، انا صيفط لوبجي ديالي اكطواليتي للسيت تويك هو غيافيشي شنو ما بغا، فهمتي، هو افيشي ليا واش التيتر ولا ليماج ولا هو عنده اكسي لوبجي كامل يقدر يريكوبيري لانفو اللي بغا. وي تقدر ديرها بحال هكا، يعني تعطي ليه هذاك الداتا كامله لي شون كاملين هو ديك الساعه افيشي يترانكيت ولا يدير لي كل شون اكزاكتومون. وين دروبال تيسهل عليك بهاد القضيه ديال الفيو مود، تكري بلوزيور فيو مود على حسب انت الافيشاج ديالك. ولكن الافيشاج ديال ستيل ولكن مازال ما جاوبتيش عماد. هو قال لك هذا راه نقدروا نديروه، علاش غادي نصاحبوا عليه؟ هنا اللي كاين سيك غادي تخسر واحد الحاجه اللي زوينه ملي تخدم لي فيو مود، هو الغيوتيليزاسيون ديال هذاك. يعني مثلا يعطيك لو كا ديال داك لو سلايدر اللي في لا هوم بيج تيبين لي لي زاكطواليتي سو فورم ديال دي كارت دي ميني كارت صغيورين بواحد لافاز.
غنصايب لو فيو مود ديالو، يعني عنده واحد التومبليت ديالو تويك تتخرج ليا داك الشيء. فهمتك. نقدر نقدر غدا يقول لي الويب ماستر ولا يقول لي الكليون بغيت واحد اللاندين بيج نصاوبوها اورجونت، خاصني نحط فيها بحال هادوك ولكن ما بقاوش سلايدر، غيتبانوا لي 4 موزايك. هنا غادي نكري اون فيو في الباك اوفيس ونقول لها افيشي لي داك الفيو مود اللي سميتو مينياتور مثلا، في 4. وما نقيسش الكود، فهمتي؟ ما نقيس والو. يعني كيولي عندك واحد بحال بحال تيصاوب لك ديالك ودوك لي بريك ديالك وما تقدرش تخدمهم من بعد كما بغيتي. وهذه واحد لا نوسيون مهمه بزاف، وانا خدمت بزاف ديال لي بروجي دروبال اللي تلقى الناس ما تيسوقوش لي فيو مود، ما تيخدموش بهم بزاف، حيت شنو تيطرا تتحيد عليك واحد البارتي كبيره ديال الخدمه غير باش تبدا تخدم لي فيو مود. الا نكري مثلا سلايدر موديل فيوز، نكري اون فيو اللي هي اون ليست ديال دي زاكtualité اللي ميتي على 4 مثلا، نقاد لها لوردر، هادشي تيدار غير في الباك اوفيس، ونقول لها لو كونتوري هاد بور شاك اليمون ما تافيشيش ليا لي شون بحال هكا، نقول لها افيشي ليا بالفيو مود مينياتور صافي. وفين تنقول فين تنديفيني لي شون اللي غادي تافيشو في الفيو مود مينياتور، غادي دار في لو تيب دو كونتوري اللي كونسيرني ديال اكtualité مثلا لافيشاج ديالو. نقول افيشي ليا هاد لو شون هاد لو شون مثلا ديسكريبسيون ديروا ليا ترانكي ليا واحد ليا غير 200 كاركتير ماكسيموم. سكي لوجيك حيت هذاك الشيء عنده علاقه بالكونتوني، لافيشاج الكونتوني يعني خصك تبقى مع الكونتوني، تابع الكونتوني ديالك، تبقى تابع الكونتوني. لا روكيت اس كيو ال ديالي اللي جينيرالي فوالا اللي هي الفيو في لو كا ديال الدروب، هذه بريزونطاسيون خليها بوحدها، لوجيك اللي هو الروكيت والسورت وداك الشيء خليه بوحدو، وتتربح الغيوتيليزاسيون ديالها. يعني كل فيو مود هو تويك، ولا كنتي مقاد السي اس اس ديالك مخدم ساس وهذا يعني وعندك واحد الفيشي ديالو كومبوننت ديالو، يعني تولي حتى كوتي اركيتكتور كود دايمين تولي كلين بلو كلين كو انك عندك حاجه وحده تبالادي بها في لابليكاسيون كامل. فوالا هذا هو البلان. اوكي دابا واحد السؤال اللي ضرني في راسي، انا ديما تيضرني في راسي، المهم كنت لقيت ليه الحل دروبال 7 يمكن، ولكن دروبال 8 دروبال 9 ما عرفتش كيفاش ديروا هذا البلان. سي كو سالينا لو بروجي ديالنا، ساليش انت عطاتك اون تاش، لو بروميير ديفلوبور عطينا اون تاش صاوب لنا لي تيب دو كونتوني اكسيتيرا، و دوزيام ديفلوبور غيدير لنا التامين. بغيت دوزيام ديفلوبور في البوست ديالو يريكوبيري داكشي ديال اللي دار السايت بيلدر. نورمالمون دابا ملي بدينا نهضروا سي كو كلشي تيونغيسترا باز دوني، يعني هادشي ماشي تفيرسيوناج، فهمتي شي حاجه اللي ما تفيرسيوناج، كلشي تونغيسترا باز دوني، كريي تيب دو كونتوني في باز دوني ديالي، يعني ما يمكنش ليا نبارطاجي مع لا باز دوني ديالي. دونك كومون فو جيري هاد الترانزيسيون من ان بوست لان بوست ولا من كيفاش نسانكرونيزي هاد لي بارامتراج بين بزاف، كيفاش انا نزيد لو سيت عندي راه طالع لايف وزدت عندي في الماشين ديال ديفلوبور واحد لو شون، كيفاش غادي نديبلويه هاد لو شون بوحدو اللي لا موديفي. واش غادي يمشي للويب ماستر نقول له ولا نقول ديفلوبر سير دخل كرييشن كذا نعطيه لا غير باش تفهموا مزيان واحد لو بوين، اي مانيبيولاسيون تديرها في باك اوفيس كي كونسيرن هادشي ديال الكونتون راه كتقيس في الباز دوني. يعني ملي نكري ان نوفو شون راه كنقيس في الباز دوني اللي تكري واحد لاطابل. هادشي ما عنديش كيفاش ندوزو عند الديفلوبر الاخر الا ما استعملتش واحد لو سيستيم ديال الجيستيون دي كونفيغوراسيون في دروبال كي بيرمي باش تقد تاكسبورتي ديك لا كونفيغوراسيون، تاكسبورتي ديك لي مانيبيولاسيون سو فورما ديال كونفيغوراسيون. اش كيعني هادشي؟ يعني كتاكسبورتي دوك لي مانيبيولاسيون كاملين اللي داروا هذاك لو سايت بيلدر، تاكسبورتيهم سو فورما ديال واحد لي فيشي يامن اللي كيتحطوا في واحد لو دوسيي اللي انت تحط لو شومان ديالو تيليشارجيهم ولا تيليشارجيهم تو سامبلومون تيليشارجيهم. لو بوت من هنايا هو تاكسبورتي كلشي باش تولي تراكيه في جيت تفيرسيونيه. ابخي ليوتيزاتور لو ديفلوبور الاخر اللي مثلا لو ديمي تيريكوبيري داكشي من لا برونش، تيدير واحد لا كوموند باش امبورتي هذاك لو ميم سيستيم بالانفيرس، تيمبورتي هذوك لي كونفيغوراسيون اللي هما واحد لي فيشي يامن، تي امبورتيهم لا باز دوني ودروبال تيفهم هذوك لي فيشي يامن تيكري داكشي. يعني كيدير اكس يعاود يكري، يعني بحال كيعاود يدير دوك لي مانيبيولاسيون اللي دارهم هذاك لو ديفلوبر لو سايت بيلدر تيعاود يديرهم في لا باز. يعني انا كنولي عندنا
لي باز دوني سيميلار تيبقى غير الكونتوني مختلف. يعني الا كان هذاك اليوزاتور الاول لو ديفلوبر الاول باردون كريا واحد لي كونتوني ما غيكونوش عند بيان سور عند لو ديفلوبر الثاني، مي لو شيما ديال لا باز دوني تيبقى هو هذا. يعني حتى من بعد الا بغينا نكريو واحد لاشون نزيدوهم كما قال كامل ولا هذاك، ابخي كل مانيبيولاسيون خاصك تكسبورتي لا كونفيغوراسيون باش تفيرسيونا، باش من بعد لو ديفلوبر اللي غيجي من موراك غيامبورتيها. وي وهذاك البيت هو هذا ديال دروبال اللي اسا انتيليجون داك لو موتور ديال الكونفيغوريشن مانجمنت ديالو سي كوم ملي دازت انا لو شون ما نقول اكسبورتير غادي يخرج ليا غير هذاك الديفير، يعني غير لي دو فيشي يامل اللي تيكونسيرنيو ليا لو شون اللي تزاد غير ديك الانفورماسيون، يعني ما غاديش يعاود كلشي من الاول. تيدير الديف. وي يعني هو ديجا هو في الباك اوفيس كيعطيك واحد الانترفاس اللي كتبقى تشوف راه كاينه في كونفيغوراسيون، كاينه في كونفيغوراسيون في سينكرونيزاسيون. وي تقدر تدخل واحد لا فيو واحد تيعطيك شنو هما لي مانيب اللي درتي، شنو اللي تبدل، وتقدر تشوف لا ديف اللي عندك كونتر داكشي اللي كان قبل وشنو زدتي نتايا. مثلا درتي شي اكسيون مانيبيولاسيون في الباك اوفيس وما بغيتيش انوليها وما عقلتيش كيفاش درتي لها، شي تطرا اللعيب لقيتي عندك شي بروبليم بقيتي تدخل هنا في الاخر لقيتي شي مشكل، انا رجعت تمشي لهذيك الانترفاس سينكرونيزاسيون تعطيك بحال الديف ديال جيت تيقول لك ها الكونفيغ اكطويال اللي في الباز دو دوني ها اللي عندك في الكود، تقدر تمشي لاي وحده تقول لي هذه ريفيرتيها لي رجعها لي كما كانت. هكا تكون صاوبتي لاركتيكتور ديالك ساليتي دان بي تي اف دي يعمل كوم سا بارطاجيتها فيرسيونيتيها لوط ديفلوبور لا كوموند انفيرس ولات كود عندي، وهذا هو الهدف ديالي كديفلوبر، حيت حنا تنبارطاجيو بيناتنا لي كود الفيشي ديال الكود مثلا بحال البلان ديال انفراستراكشر از كود دابا درتو كونفيغوريشن از كود. فوالا داكشي اللي كاين. دونك لو كونتوني ديالي ولا عندي دي فيشي يامل اللي نبارطاجيهم فيرسيونيهم في جيت ولا في لو سيستيم ديالي ونبارطاجيهم مع ديفلوبور اخرين. جو بونس كو درنا لو تور دابا على الحوايج اللي برينسيبال في دروبال ياك ولا مازال شي حاجه؟ كاينه واحد الحاجه اللي جبدناها قبيله بزاف وما خداتش حقها اللي هي فيوز اللي بداو في دروبال ويطرا في الكور ديال دروبال بار ديفو تلقى عندك واحد الموديل فيوز اللي كتقدر به بزاف د الحوايج. قبيله هضرنا عليه في ليكزومبل ديال اللي قال كمال ديال مثلا في لو كادر ديال فيومون، يعني تكري واحد بزاف لي زاكtualité وباغي مثلا تبينهم في باج دو ليستين، بغيتي واحد لاباج دو ليستين اللي كتليستي هذوك لي زاكtualité واحد لو ستيل. هنايا فيما تفكر فيما يكون عندك لو بوزوان ديال تكري واحد باليست ديال واحد لي كونتوني، كاين هذا لو موديل اللي كاين هاد لابارتي ديال فيوز اللي كتنفع بزاف، اللي غير بدي مانيبيولاسيون غير بدي مانيبيولاسيون بالسوري باك اوفيس كتقدر دير به تقدر تصايب به هاد لو تيب ديال لي باج. يعني هاد لو موديل شنو كيعطيك لا بوسيبيليتي باش تكري دي باج ليستين، كتكري اون فيو اللي كتليستي لك واحد لي كونتوني وتقدر دير في هذيك لا فيو بزاف ديال لي بارامتراج. باغ اكزومبل هذا سوا تبين دي شون سوا تبين بحال اللي قلنا قبيله تبين لو كونتوني بواحد لو مود دافيشاج وتقدر ليميتي حتى تزيد باجيناسيون تقدر هذا سي ان سوجي تابع التيمين نورمالمون سي ان سوجي ابار لي نورمالمون نحاولوا نطرقوا عليه في ايبيزود بوحدو نورمالمون حيتاش واحد فيو صراحه سي ان موديل سوليد بزاف اللي كتقدر به فريمون بزاف د الحوايج. لا بارتي ريكيتاج و تيمين وتسترا باجيناسيون تسترا بكثر ما هو باك اند، حيت الفيوز تقدر هما اللي تطلع بهم لي باج ديالك تو سكي ليستين. يعني ساليتي لاركتيكتور هنا بغيتي دوز ولا لافيشاج صاوبت لي تيب دو كونتوني، ها لي كونتوني تيدخلوا في دروبا، لكن كيفاش نبريزونطيهم في لي باج؟ عندي واحد سلايدر، عندي واحد الموزايك ديال دي زاكtualité، عندي واحد لي ليان. هذاك الشيء كيفاش غادي اي حاجه فيها ليستين تنخدم فيوز، حيت هو اللي تيجري ليا هادشي، وهو تيترجم داك الشيء لدي روكيت اس كيو اللي تيتيكزيكوتاو او نيفو ديال الباز دو دوني. اوكي جو بونس كو درنا لو تور لا ولا مازال، حيت دابا نورمالمون درنا 1 اور 10 دابا. جو بونس هادشي اللي كاين سي بور فير كثير وما يمكنش نهضروا عليه في ساعه ديال المكانه، مي سي لا باز اللي ضروري تعرفها.
فوالا دونك هاد لا بارتي خاصها تعطى الواحد يعطي لها حقها ملي يكون تيخدم في ان سيت ديال دروبال. هي اللي هضرنا عليها ديال السايت بيلدين، يعني ما يمكنش نجي ونبدا نحط او هازار لي شون ديالي ونكري لي تيب دو كونتوني كما قال لي راسي، مم. وغير باش زعما على اساس انه هذيك واحد ليطاب اللي عاديه سهله وي العيب هو الكود. الوغ كو لا، هذيك هي اللي تيبوزي على الكود. مثلا غير حتى لي نون فيشي ديال لي شون باردون، ملي تنكري ان شون دروبال تيكري ليه واحد لو نون سيستيم، تيقول لك لو شون هذا اللي كريتيه شنو لو نون سيستيم ديالو اللي بغيتي اللي خاصو يكون اونيك. حتى لو شوا ديال داك لي نون سيستيم حتى هو ما خاصوش يكون او هازار. انا بالنسبه لي يعني مثلا صايبتي واحد لو شون سميتيه باراغراف، ولا مثلا سميتيه نقولوا ايماج دو بروفيل، ما غاديش نخلي نو سيستيم ايماج اندرسكور دو اندرسكور بروفيل حتى هادشي اللي بروبوزي لي. انا نعطيه شي سميه اللي بحال نسميه اون فاريابل، حيت في الكود غادي نخدمو نسميه مثلا بروفايل اندرسكور بيكتشر. علاش؟ حيت في الكود غنخدم بهذيك كنقول ليه جيت ليا، ما يوليش عندي الكود فيه اندرسكور وشي حوايج فرونسي والكود بلونجلي. هادو الحوايج اللي مهمين وخاص الواحد يحضر معاهم من الاول. بحال اللي كما كرام قبيله راه سي دي زاكسيون بارفوا ايريفيرسيبل. الا بديتي البروجي بواحد لاركتيكتور دو كونتوني ديالك تقدر توصل من بعد شهر شهرين، الا بان لك شي حاجه ماشي هذيك بغيتي ترجع تعاود ما عندكش كيفاش تتولي البريكولاج صافي مشيتي ديك الساعه في البريكولاج. وي هادشي اللي كاين، هي هادشي هاد لابارتي ديال السايت بيلدين هي مهمه، هي البريك الاول باش كتبدا، وما خاصش سوزيتيمي الديفلوبور اللي غيخدم على البروجي. خاص تاخذ فيها الوقت، دير واحد الشيما، تفكر مزيان في الاستركتور دو كونتوني، وتحاول تشوف مزيان لو سيت لو بروجي من بزاف ديال لي بوين دو فيو، من كيفاش غنبريزونتي هنا، كيفاش باش تعرف باش تخرج في الاخر بواحد الاركتيكتور اللي مقاده. ابخي من دوز التيمين وهذا راه يكون عندك تسهل على راسك بزاف الا خديتي ستركتور مزيان. وي Ok, ok. Je pense que c'est l'une la partie du sujet principal. Normalement, حاولنا كمال وأكرم حاولوا يهضروا على بزاف د الحوايج وجاوبوني على بزاف ديال الكيسيون عندي بارابور à Drupal. حتى نتوما اللي عندكم دي كيسيون bien sûr n'hésitez pas خليهم في لي كومونتير، والدراري نورمالمون نقدروا نديروا كاع اف اي كيو شي مره نجمعوا كاع لي كيسيون نجاوبوا عليهم كاملين، وندوزو لا بارتي الثالثه ديالنا اللي هي لي نوفوتي د لا سيمين. شنو جايبين لنا الدراري؟ بالنسبه لي انا عندي واحد لاكtualité كي كونسيرن لو سوجي ديال دروبال، سي كو تكونفيرمات لينا لا دات سورتي ديال دروبال 9 اللي تكون لو 3 جوان. نورمالمون ما بقاش علينا بزاف، مابقاش لها بزاف. ديجا راه خرج اللوغو ديالو اللي دابا الا دخلتو دروبال.org راه حطوه هو اللوغو. انا البارح دخلت تويتر تيبان لي بنان شي بارطاجي فيه. اللي عجبوك اللي ما عجبوش. واخا بيني وبينكم انا جاني ديال الويت حسن. وي حسن. انا في الاول شفتو السيمانه فايتو الكمال قال لي لا راه واقيلا مقابل شي يقول حتى اللي شوف دروبال.org. انا بالي الويت انا غادي تولفوا باسكو هو الصراحه احسن واحد هو ديال الساد. وي هذاك القديم الماس انا تيجيني الويت هو الواعر. الويت جات وسط اللوغو، هما بغاو يمشيو في هذاك هكا ديما يمشيو ليدونتيتي في كل فيرسيون ماجور حاجه مزيانه. يعني حتى بنادم تشري فريشات تحس براسك بحال تخدم على شي تكنولوجي جديده. دابا شنو هي لو سيكل ديال الريليز؟ نورمالمون يخرج في جوان، وشنو هي الا بغينا نعرفوا من دابا زعما تقريبا وقت تخرج الديس؟ بريسك 10 راه حطوا الرود ماب، صراحه ما طليتش عليها. كاينه الرود ماب ديال فيها كاع لي دات ديال وقتاش يخرج 10 وقتاش يخرج 9.1.2. شحال تيديروا 1 2 3 4 وتخرج الديس ولا حتى ل 9 9 عادي يكون 10 بحال دروبال بحال اللي داز الويت كان الويت بوان 1 الويت بوان 2 الويت بوان. فوالا لو كود اوبسوليت ما غاديش يتحيد، غادي يتحيد منه. دونك هذه لاكtualité الاولى. الحاجه الثانيه هي لا سورتي ديال لا فيرسيون ستابل 1.0 ديال دينو هو واحد الفريم ورك، شي فريم ورك مي الحاجه جديده في ليكو سيستيم ديال جافا سكريبت. هو سي ان ران تايم، يعني ان انفيرونمون ديكزيكوسيون، يعني بحال نوت جي اس صايبو
واحد ليكيب واحده اخرى و تيوعدونا بانه بيرفورمون حيت مبازي على كودي بروست لونغاج روست اللي هو بيرفورمون بزاف. دونك غادي انا جو بونس غادي يدير ريفولوسيوني لي زابليكاسيون سيرفر بالجافا. فوالا و لو بوين امبورطون اللي عندهم الحاجه اللي زوينه سي كو تي سيبورتي ناتيفمون تايب سكريبت. دونك الران تايم ديالهم تتكودي تايب سكريبت تيخرج لك ليكزيكوتابل ما تحتاجش دي زوتي واحد اخرين باش تكومبيلي ولا شي حاجه. خير دونك بازي على في 8 الانجين ديال جافا سكريبت اللي كاين في كروم يوم هذا بحال نوت جي اس. فوالا لابي ديالهم بدلا دابا وصل لا فيرسيون 1.0 دونك خصنا نتسناو نشوفوا باغ لا سويت شنو غيخرج منه كفريم ورك و ايكو سيستيم. دونك حيت دابا نورمالمون دابا كاين ناتيف ما كاين حتى شي فريم ورك ديال دينو فهمتي بحال قلتي ما كاينش اكسبريس ولا ما عرفتش صراحه. يقدروا يكونوا بداو حيت دابا خرجت الفيرسيون 1.0 مي راه قبل كانوا خدامين على البيتا الالفا. دونك يقدروا يكونوا بداو ديجا دي بروجي بحال هكا تيقدروا الفريم ورك بلان تا هو نعطيوه شي فرصه خصني نتيستيه. هو كاين هو وشنو اكتشفنا سفالت كوتي جي اس ماشي اكتشف هذا كود كار. هذاك كود كار ديال هاد السيمانه هادي جي اس واحد ليبراري ديال الرندرين فرونت اند بحال رياكت فيو رياكت فيو سوف كو هو دو ناتور هو ماشي ما تيديليغاش للنافيغاتور انه يانتربريتي يعني فيه داك الفيرتوال دوم النافيغاتور ديالك هو اللي تيدير داك الديف وديك الخدمه كامله. هو سي ان كومبايلر يعني انت تكتب الجافا سكريبت الكود ديالك جافا سكريبت بواحد لو لونغاج اللي هو جافا سكريبت. دونك انت بالنسبه لك راه كود جافا سكريبت الوغ كان هذاك لو كود راه سفالت هو اللي تيانتربريتي ويرجعو جافا سكريبت. اكسبري اختاروا السانتاكس ديال جافا سكريبت باش ما يحمقوكش نتايا كديفلوبر وما يحمقوش السيت اب ديالك. فوالا دونك سفالت هو راه نخليو دو لين في لا ديسكريبسيون باش الناس اللي بغا يتيستيو باسكو شي حاجه بروميتوز. فوالا دونك انت هادشي اللي جبتي لنا جالي ديلي انا في هاد لا سيمين ما عنديش غون شوز كوتي بي اش بي كوتي سيمفوني كانوا دي زيفولوسيون صغار كوتي سيكوريتي. كوتي بي اش بي راه كنا عرفنا لا ريليز قريبه ديال الفيرسيون 8 اللي غادي مع بزاف د الحوايج كنا تنسيناهم هضرنا عليهم في ليبيزود اللي فات تقدروا تدخلوا تشوفوهم. عندي اون نوفيل بارابور اس 3 زادوا واحد لا فونكسيوناليتي هاد السيمانه هادي تريليزات كنا تنسيناوها بزاف هادي سميتها اس 3 لوك تولي تقدر تلوكي دي زوبجي. كومون سا تباس سي كو اكطوالمون قبل من هاد الفونكسيوناليتي كنت تقدر تابلودي واحد فيشي في اس 3 ولكن ما عندوش واحد ما تقدرش تلوكي يعني تقدر تسبريمي تقدر في اي لحظه تقدر تسبريمي. هادي ولات تقدر تزيد لها واحد لا بروبريتي ديال اللوك تقدر تلوكي باش ما تقدر تريديه ولكن ما تقدرش تسبريمي ولا تموديفي. سكي با مال عند جيستيون ديال لي زينفويس ولا جيستيون ديال لي فاكتور ولا ديال اي حاجه اللي كريتيك ولا سونسيبل تقدر تقول لي ستوكي عليا بلوكي عليا ما يبقاش حتى شي واحد بحال هكا ريد اونلي تولي ريد اونلي ما يقدرش تسبريمي اكسترا. دونك هادي لا ريفولوسيون اللي جايبنا اس 3 السيمانه. فوالا هادشي اللي دو مون كوتي. انا دو مون كوتي هاد لا سيمين الصراحه اللي كيشوف واحد لوتي اللي ما عرفتش الناس لارافيل الصراحه غيتريسيهم بزاف اللي يلاه طحت عليه. انا صراحه ما خدمتش لارافيل ويني فريمون جينيال لوتي واعر بزاف سميتو لايف واير اللي كي بالنسبه للديفلوبر اللي تيخدموا اللي اليز مع لارافيل واللي ما تيكونوش زعما مزيانين في جي اس في فيو في رياكت. هاد لوتي هذا كيدير تقريبا نفس داكشي ديال فيو رياكت هو ماشي بهذاك لو دوغري زعما دانتراكتيفيتي اللي كيديروا رياكت ولا فيو ما تقدر تصايب به شي حوايج مزيانين. هو كتجيو كومبوزر بروجي لارافيل تنستاليه كاين هو تنستاليه كومبوزر ابخي تيعطيك بزاف ديال لي هوك بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تخدمهم. تصايب به دي كومبوزون وسط لاب ديالك وتتعيط لهم من بعد في
لي طومبليت ديالك بليد تقدر تانكلوديهم واعره فيه هي كتبقى دير دي زيفينمون ابخي مثلا ابخي شونجمون ديال واحد الحاجه في الكومبوزون ديالك تعاود اكزيكوتاو لو كود باش يدير واحد لابديت واحد لانفورماسيون الواحد باش يعاود يراندري عاوتاني En gros بحال رياكت ولا فيو في الباك. وي في البي اش بي هو دغيا راه كيخدم بالجي اس يعني فاش كتبغي تبورتيه راه كتبورتي الجي اس ديالو والستيل ديالو في وسط التومبليت ديالو فهمتك. مي مزيان لي ديفلوبر اللي pas mal. كيخدموا بي اش بي طامان مزيان صراحه شي سهل عليهم الا عندك واحد ميني بروجي ولا هذا راه مزيان بزاف نقدروا نخليو لكم لو لين ديالو حتى هو في الديسكريبسيون Ça marche. Du coup, Bud, la nouveauté ديالكم وصلنا لا فان ديال الابيزود ديالنا. خليو لنا لي كومونتير ديالكم بيان سور، درنا لايك، ديروا لنا سابوني، ابوناو عندنا باش ديروا كومونتير ولي لايك باش يطلع الفيديو عند الناس اخرين الا كان الكونتوني يعجبكم. وخليو لنا سورتو لي كيسيون ديالكم ولا لي سوجي اللي بغيتو نهضروا عليهم باش حنايا نديروهم في لا رود ماب ديال لي زيبيزود الجايين ان شاء الله. وخليناكم على خير. السلام عليكم. سلام. سلام